بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولوالديه ووالدينا وجميع المسلمين. وبأسانيدكم حفظكم الله إلى الإمام الترمذي قال رحمه الله في كتابه الجامع: أبواب الحج عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء في حرمة مكة. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي شريح العدوي أنه قال لعمرو بن سعيد وهو يبعث البعوث إلى مكة: إذن لي أيها الأمير أحدثك قولا قام به رسول الله صلى الله عليه وسلم الغد من يوم الفتح، سمعته أذناي ووعاه قلبي وأبصرته عيناي حين تكلم به، أنه حمد الله وأثنى عليه، ثم قال: إن مكة حرمها الله ولم يحرمها الناس، ولا يحل لامرئ يؤمن بالله واليوم الآخر أن يسفك بها دما أو يعضد بها شجرة، فإن أحد ترخص بقتال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقولوا له: إن الله أذن لرسوله ولم يأذن لك، وإنما أذن لي في ساعة من النهار، وقد عادت حرمتها اليوم كحرمتها بالأمس، وليبلغ الشاهد الغائب. فقيل لأبي شريح: ما قال لك عمرو بن سعيد؟ قال: أنا أعلم منك بذلك يا أبا شريح، إن الحرم لا يعيذ عاصيا ولا فارا بدم ولا فارا بخربة. فقال أبو عيسى ويروى بجزية. نعم، ويروى بخربة. نعم. أحسن عليك. وفي الباب عن أبي هريرة وابن عباس رضي الله عنهم. قال أبو عيسى: حديث أبي شريح حديث حسن صحيح. وأبو شريح الخزاعي اسمه خويلد بن عمرو العدوي الكعبي. ومعنى قوله ولا فارا بخربة يعني جناية، يقول من جنى جناية أو صاب دما ثم جاء إلى الحرم، فمن جنى جناية أو صاب دما ثم جاء إلى الحرم فكأنه يقام عليه الحد. باب ما جاء في ثواب الحج والعمرة. حدثنا قتيبة بن سعيد وأبو سعيد الأشج قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن عمرو بن قيس عن عاصم عن شقيق عن عبد الله أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تابعوا بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة، وليس للحجة المبرورة ثواب إلا الجنة. والباب عن عمر وعامر بن ربيعة وأبي هريرة وعبد الله بن حبشين وأم سلمة وجابر. قال أبو عيسى: حديث ابن مسعود حديث حسن صحيح غريب من حديث عبد الله بن مسعود. قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن منصور عن أبي حازم عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حج فلم يرفث ولم يفسق غفر له ما تقدم من ذنبه. قال أبو عيسى: حديث أبي هريرة حديث حسن صحيح. وأبو حازم كوفي وهو الأشيعي واسمه سلمان مولى عزة الأشيعية. باب ما جاء من التغيظ في ترك الحج. حدثنا محمد بن يحيى القطعي البصري قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هلال بن عبد الله مولى ربيعة بن عمرو بن مسلم الباهلي قال حدثنا أبو إسحاق الهمداني عن الحارث عن علي أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ملك زادا وراحلة تبلغه إلى بيت الله ولم يحج فلا عليه أن يموت يهوديا أو نصرانيا، وذلك أن الله يقول في كتابه: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. قال أبو عيسى: هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه، وفي إسناده مقال هلال بن عبد الله مجهول الحارث ويضعف في الحديث. باب ما جاء في إيجاب الحج بالزاد والراحلة. حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا إبراهيم بن يزيد عن محمد بن عباد بن جعفر يعني بن عمر قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ما يوجب الحج؟ قال: الزاد والراحلة. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن، والعمل عليه عند أهل العلم أن الرجل إذا ملك زادا وراحلة وجب عليه الحج. وإبراهيم بن يزيد والخوزي المكي وقد تكلم في بعض الحديث من قبل حفظه. باب ما جاء في كم فرض الحج. وحدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا منصور بن وردان كوفي عن علي بن عبد الله عن أبي البختري عن علي بن أبي طالب قال: لما نزلت ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، وقالوا: يا رسول الله في كل عام؟ فسكت. فقالوا: يا رسول الله في كل عام؟ قال: لا، ولو قلت نعم لوجبت. فأنزل الله: يا أيها الذين آمنوا لا تسمعوا عن أشياء تبد لكم تسؤكم. وفي الباب عن ابن عباس وأبي هريرة رضي الله عنهم. قال أبو عيسى: حديث علي حديث حسن غريب من هذا الوجه، واسمه بالبختري سعيد بن أبي عمران وهو سعيد بن فيروز. باب ما جاء كم حج النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا عبد الله بن أبي زياد قال حدثنا زيد بن حباب عن سفيان عن جعفر بن محمد عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم حج 3 حجتين قبل أن يهاجر حجة بعدما هاجر معه عمره، فساق 63 بدلة، وجاء اليوم من اليمن بقبتيهما فيها جمل لأبي جهل
في أنفه برة من فضة فنحرها، فأمر الرسول صلى الله عليه وسلم في كل بدنة ببضعة فطبخت وشرب من مرقها. قال أبو عيسى هذا حديث غريب من حديث سفيان لا نعرفه إلا من حديث زيد بن حباب. ورأيت عبد الله بن عبد الرحمن روى هذا الحديث في كتبه عن عبد الله بن أبي زيد وسألت محمدا عن هذا فلم يعرفه من حديث ثوري عن جابر عن أبي عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم، ورأيته لا يعد هذا الحديث محفوظا. وقال إنما يروى عن الثوري عن أبي إسحاق عن مجاهد مرسل. وحدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا حبان بن يونان قال حدثنا أمام قال حدثنا قتادة قال قلت لأنس بن مالك كم حج النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال حجة واحدة واعتمر 4 عمر، فعمرة في ذي القعدة وعمرة الحديبية وعمرة مع حجة وعمرة الجعرانة إذ قسم غنيمة حنين. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وحبان بن هلال أبو حميد البصري وجرير ثقة وثقه ويحيى بن سعيد القطان ما جاء كما اعتمر النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا قتيبة قال حدثنا داود بن عبد الرحمن العطار عن ابن دينار عن عكرمة عن ابن عباس أن الرسول صلى الله عليه وسلم اعتمر 4 عمر، عمرة الحديبية وعمرة الثانية من قابل عمرة القصاص في ذي القعدة، وعمرة الثالثة من الجعرانة، والرابعة التي مع حجته. وفي الباب عن أنس وعبد الله بن عمرو وابن عمر قال أبو عيسى حديث ابن عباس حديث حسن غريب. وروى ابن عيينة هذا الحديث عن عامر بن دينار عن عكرمة أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتمر 4 عمر ولم يذكر فيه عن ابن عباس. حدثنا بذلك سعيد بن عبد الرحمن المخزومي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عامر بن دينار عن عكرمة أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر نحوه. باب ما جاء في أي موضع أحرم النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن جعفر بن محمد عن أبي عن جابر بن عبد الله قال لما أراد النبي صلى الله عليه وسلم الحج أذن في الناس فاجتمعوا فلما أتى البيت أحرم. وفي الباب عن ابن عمر وأنس والمسور بن مخرمة قال أبو عيسى حديث جابر حديث حسن صحيح. باب ما جاء متى أحرم النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن موسى بن عقبة عن سالم بن عبد الله بن عمر عن ابن عمر قال البيداء التي تكذبون فيها على رسول الله صلى الله عليه وسلم والله ما أهل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا من عند المسجد من عند الشجرة. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد السلام بن حرب عن خزيمة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس النبي صلى الله عليه وسلم أهل في دبر الصلاة. قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب لا نعرفه أحد رواه غير عبد السلام بن حرب هو الذي يستحب العلم أن يحرم الرجل في دبر الصلاة. بما جاء في إفراد الحج. حدثنا أبو مصعب قراءة عن مالك بن أنس بن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن الرسول صلى الله عليه وسلم أفرد الحج. وفي الباب عن جابر بن عمر قال أبو عيسى حديث عائشة حديث حسن صحيح. والعمل ولا عند بعض أهل العلم يروي عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم أفرد الحج وأفرد أبو بكر وعمر وعثمان. حدثنا بذلك قتيبة قال حدثنا عبد الله بن نافع الصائغ عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر بهذا. قال أبو عيسى وقال ثوري إن أفردت الحج فحسن وإن قرنت فحسن وإن تمتعت فحسن. وقال الشافعي مثله. وقال أحب إلينا الإفراد ثم التمتع ثم القران. باب ما جاء في الجمع بين الحج والعمرة. حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن حميد عن أنس قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لبيك بعمرة وحجة. وفي الباب عن عمر وعمران حسن قال أبو عيسى حديث أنس حديث حسن صحيح. وقد ذهب بعض العلم إلى هذا واختاره من أهل الكوفة وغيرهم. باب ما جاء في التمتع. حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن انس بن شهاب عن محمد بن عبد الله بن الحارث بن نوفل انه سمع سعد بن وقاص بن الضحاك بن قيس وهما يذكرون التمتع بالعمرة الى الحج. فقال الضحاك بن قيس لا يسع ذلك لمن جهل امر الله. فقال سعد بئس ما قلت يا ابن اخي. فقال الضحاك فان عمر بن الخطاب قد نهى عن ذلك. فقال سعد قد صنع رسول الله وصنعنا معه. هذا حديث صحيح. حدثنا عبد بن حميد قال اخبرني يعقوب بن ابراهيم بن سعد قال حدثنا أبي عن صالح بن كيسان بن شهاب بن سالم عبد حدثه أنه سمع رجلا من الشام ويسأل عبد الله بن عمر عن التمتع بالعمرة الحج. فقال عبد الله بن عمر هي حلال. فقال الشامي بن قد نهى عنها. وقال عبد الله بن عمر رأيت إن كان أبي نهى عنها وصنع رسول الله صلى الله عليه وسلم أأمر أبي يتبع أم أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال الرجل بل أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال لقد صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا حديث حسن صحيح. حدثنا أبو موسى محمد بن مثنى قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن ليث عن طاووس عن ابن عباس قال تمتع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان وأول من نهى عنها معاوية. وفي الباب عن علي وعثمان وجابر وسعد وأسماء ابنة أبي بكر وابن عمر. قال أبو عيسى حديث ابن عباس حديث حسن. واختار قوم من أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم غير المتمتع بالعمرة والتمتع أن يدخل الرجل بعمرة في أشهر الحج ثم يقيم حتى يعجب متمتع وعليه دم ما استيسر من الهدي. فلم يجد فصيام 3 أيام الحج و7 إذا رجع. ويستحب المتمتع إذا صام ل3 أيام في الحج أن يصوم في العشر ويكون آخره معروفا. إن لم يصوم في العشر صام أيام تشريك في قول بعض أهل العلم وأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم من ابن عمر وعائشة. وبه يقول مالك والشافعي وأحمد وإسحاق. وقال بعضهم لا يصوم أيام التشريق وهو قول أهل الكوفة. قال أبو عيسى وأهل الحديث يختارون التمتع بالعمرة في الحج وهو قول الشافعي وأحمد وإسحاق. باب ما جاء في التلبية. حدثنا أحمد بن معين قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن نافع عن ابن عمر تلبية النبي صلى الله عليه وسلم كانت لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر أنه أهل فانطلق يهل ويقول لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. قال وكان عبد الله بن عمر يقول هذه تلبية رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان يزيد من عندي في أثر تلبية رسول الله صلى الله عليه وسلم لبيك لبيك وسعديك والخير في يديك لبيك والرغباء إليك والعمل.
هذا حديث صحيح. قال أبو يسوع في الباب عن ابن مسعود وجابر بن عائشة وابن عباس وأبي هريرة قال أبو يسوع حديث ابن عمر حديث حسن صحيح ولا عليه عند أهل العلم وأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم وقول سفيان الثوري والشافعي وأحمد وإسحاق. وقال الشافعي فإن زاد زائد في التلبية شيئا من تعظيم الله فلا بأس إن شاء الله وحب أن يقتصر على تلبية رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الشافعي وإنما قلنا لا بأس بزيادة تعظيم الله فيها لما جاء عن ابن عمر وحفظ التلبية عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم زاد ابن عمر في تلبيته من قبله لبيك والرغباء إليك والعمل. باب ما جاء في فضل التلبية والنحل. حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا ابن أبي فديك وحدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا ابن أبي فديك عن الضحاك بن عثمان عن محمد بن كثير عن عبد الرحمن بن يربوع عن أبي بكر الصديق أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل أي الحج أفضل قال العج والثج. حدثنا الناد قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن عمارة بن غزية عن أبي حازم عن سعد بن سعد أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما مسلم يلبي إلا لبى من عن يمينه وشماله من حجر أو شجر أو مدر حتى تنقطع الأرض من ها هنا وها هنا. حدثنا الحسن بن محمد الزعفراني وعبد الرحمن بن أسود وأبو عمرو البصري قال حدثنا عبيدة بن حميد عن عمارة بن غزية عن أبي حازم عن سعد بن سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو حديث إسماعيل بن عياش وبالبان عن ابن عمر وجابر. قال أبو عيسى حديث أبي بكر رضي الله عنه حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث أبي فديك عن الضحاك بن عثمان ومحمد بن المنكدر لم يسمع من عبد الرحمن بن يربوع وقد روى محمد بن المنكدر عن سعيد بن عبد الرحمن بن يربوع عن أبيه غير هذا الحديث. وروى أبو نعيم الطحان ضرار بن صرد هذا الحديث عن ابن أبي فديك عن الضحاك بن عثمان ومحمد بن المنكدر عن سعيد بن عبد الرحمن بن يربوع عن أبي بكر عن النبي صلى الله عليه وسلم وأخطأ فيه ضرار. قال أبو عيسى سمعت أحمد بن حسن يقول أحمد بن حنبل قال في هذا الحديث عن محمد بن المنكدر عن ابن عبد الرحمن بن يربوع عن أبي فقد أتى. وسمعت محمدا يقول ذكرت له حديث ضرار بن صرد عن ابن أبي فديك فقال وخطأ. وقلت قد روى غيره عن ابن أبي فديك أيضا مثل روايته فقال لا شيء إنما روى عن ابن أبي فديك ولم يذكر فيه عن سعيد بن عبد الرحمن رأيته يضعف ضرار بن صرد. والعج هو رفع الصوت بالتلبية والثج هو نحر البدن. باب ما جاء في رفع الصوت بالتلبية. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا سفيان بن عن عبد الله بن أبي بكر عبد الملك بن أبي بكر بن عبد الرحمن الخلاد بن السابع البدن أحسن عليك بإسكان قال والعج هو رفع الصوت بالتلبية والثج هو نحر البدن. باب ما جاء في رفع الصوت بالتلبية. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الله بن أبي بكر عبد الملك بن أبي بكر بن عبد الرحمن الخلاد بن السابع عن أبيه أنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم فأمرني أن آمر أصحابي أن يرفعوا صوتهم بالهلال والتلبية. قال أبو عيسى حديث خلاد عن أبيه حديث حسن صحيح. وروى بعضهم هذا الحديث عن خلاد بن السابع عن زيد بن خالد عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا يصح الصحيح عن خلاد بن السابع عن أبيه وهو خلاد بن السابع خلاد بن سويد الأنصاري وفي باب عن زيد بن خالد بن أبي هريرة وابن عباس. باب ما جاء في الاغتسال عند الإحرام. حدثنا عبد الله بن أبي زياد قال حدثنا عبد الله بن يعقوب المدني عن ابن أبي الزناد عن أبيه عن خارجة بن زيد ثابت عن أبي أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم تجرد لرجاله واغتسل. قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب وقد استحب بعض أهل العلم الاغتسال عند الإحرام وهو قول الشافعي. باب ما جاء في مواقيت الإحرام أهل الآفاق. حدثنا أحمد بن معين قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن نافع عن ابن عمر أن رجلا قال من أين نهل يا رسول الله؟ قال يهل أهل المدينة من ذي الحليفة وأهل الشام من الجحفة وأهل نجد من قرن قال وأهل اليمن من يلملم. وقال وفي الباب عن ابن عباس وجابر بن عبد الله وعبد الله بن عمرو قال أبو عيسى حديث ابن عمر حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند أهل العلم. حدثنا أبو كريم قال حدثنا وكيع عن سفيان عن زيد بن أبي زياد عن محمد بن علي عن ابن عباس صلى الله عليه وسلم وقت لأهل المشرق العقيق. قال أبو عيسى هذا حديث حسن. باب ما جاء فيما لا يجوز للمحرم لبسه. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر أنه قال قام رجل فقال يا رسول الله ماذا تأمرون نلبس من ثيابه في الحرم؟ وقال صلى الله عليه وسلم ما تلبس القمص والسراويلات ولا البرانس ولا العمام ولا الخف ولا أن يكون أحد ليست له نعلان فليلبس الخفين ما أسفل من الكعبين ولا تلبس فيها من الثياب الزعفران ولا الورس ولا تنتقب المرأة الحرام ولا تلبس القفازين. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح والعمل عند أهل العلم. ما جاء في لبس السراويل والخفين للمحرم إذا لم يجد الإزار ونعله. حدثنا أحمد بن عبدة الضبي البصري قال حدثنا زيد بن زريع قال حدثنا أيوب قال حدثنا عمرو بن دينار عن جابر بن زيد عن ابن عباس رضي الله عنه قال سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول المحرم إذا لم يجد الإزار ولبس السراويل إذا لم يجد نعله فلبس الخفين. حدثنا قتيبة قال حدثنا أحمد بن زيد عن العلم فذكر نحوه في الباب عن ابن عمر وجابر. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند بعض أهل العلم. قال إذا لم يجد المحرم الإزار لبس السراويل وإذا لم يجد نعله لبس الخفين وقول أحمد. وقال بعضهم على حديث ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم إذا لم يجد نعله فلبس الخفين ويقطع من أسفل المكعبين وقال سفيان والثوري. باب ما جاء في الذي يحرم عليه وعليه قميص أو جبة. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد الله بن ادريس عن عبد الملك بن ابي سليمان عن عطاء عن ابن أمية قال راى رسول الله صلى الله عليه وسلم اعرابيا قد احرم عليه جبة فامر وان ينزعها. حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار عن عطاء عن صفوان بن يعلى عن ابي عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكر نحوه بمعنى. قال ابو عيسى وهذا اصح. وفي الحديث قصة وهكذا روى قتادة الحجاج بن أرطاة وغير واحد عن عطاء عن يعلى بن أمية والصحيح ما روى عمرو بن دينار وابن جريج عن عطاء عن سفيان بن يعلى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم
باب ما جاء ما يقتل المحرم من الدواب. حدثنا محمد بن عبد الملك بن ابي الشهر قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم 5 فواسق يقتلن في الحرم: الفارة والعقرب والغراب والحدية والكلب العقر. وفي الباب عن ابن مسعود وابن عمر وابي هريرة وابي سعيد وابن عباس قال في حديث عائشة حديث حسن صحيح. حدثنا احمد بن معي قال حدثنا هشيم قال اخبرنا يزيد بن ابي زياد عن ابن ابي نعم عن ابي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقتل المحرم السبع العادي والكلب العقور والفارة والعقرب والحدة والغراب. قال ابو عيسى هذا حديث حسن والعمل على هذا عند اهل العلم. قال: المحرم يقتل السبع العادي والكلب، وهو قول سفيان الثوري والشافعي. قال الشافعي: كل سبع عدا على الناس وعلى دوابهم فالمحرم قتله. باب ما جاء في الحجامة للمحرم. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد المدين عن طاووس بن عطاء عن ابن عباس ان النبي صلى الله عليه وسلم احتجم ومحرم. وفي الباب عن انس بن عبد الله بن محينة وجابر. قال ابو عيسى حديث ابن عباس حديث حسن صحيح. وقد رخص قوم من العلم بالحجامة للمحرم قالوا لا يحلق شعرا. قال مالك: لا يحتجم المحرم الا من ضرورة. قال سفيان الثوري والشافعي: لا بأس ان يحتجم المحرم ولا يزيل شعرا. حدثنا احمد بن معين قال حدثنا اسماعيل بن عيينة قال حدثنا ايوب عن نافع عن نبيه بن وهب قال: اراد ابن معمر ان ينكح ابنه فبعثني الى ابان بن عثمان وهو امير الموسم بمكة فاتيته فقلت: ان اخاك يريد ان ينكح ابنه فاحب ان يشهد كذلك. فقال: لا اراه الا اعرابيا جافيا، ان المحرم لا ينكح ولا ينكح، او كما قال. ثم حدث عن عثمان فذكر مثله يرفعه. وفي الباب عن ابي رافع وميمونة قال ابو عيسى حديث عثمان حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند بعض اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم منهم عمر بن الخطاب وعلي بن ابي طالب وابن عمر، وهو قول بعض فقهاء التابعين. وبه يقول مالك والشافعي واحمد واسحاق لا يرون ان يتزوج المحرم. قالوا: ان نكح فنكاحه باطل. قوله الا اعرابيا جافيا هذا يا احبه تصحيف والتصحيف من الامام احمد بن منيع. والصحيح إلا أعرابيا عراقيا أي أنه من أهل الرأي، يعني كأنه من أهل الرأي. ويترجح قوله عراقيا لأن مذهب أهل الكوفة جواز نكاح المحرم. نعم. فالجماعة رووه إلا عراقيا، فلا أراه إلا أعرابيا عراقيا. نعم، بدل جافيا. نعم. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن مطر الوراق عن ربيعة بن ابي عبد الرحمن عن سليمان بن يسار عن ابي رافع قال: تزوج الرسول صلى الله عليه وسلم وهو حلال وبنى بها وهو حلال وكنت انا الرسول فيما بينهما. قال ابو عيسى هذا حديث حسن ولا نعلم احدا اسنده غير حماد بن زيد عن مطر الوراق عن ربيعة. وروى مالك بن انس عن ربيعة عن سليمان بن يسار النبي صلى الله عليه وسلم تزوج ميمونة وهو حلال. ورواه مالك مرسلا. ورواه ايضا سليمان بن بلال عن ربيعة مرسلا. قال ابو عيسى وروي عن يزيد بن الاصم عن ميمونة قالت: تزوجني رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو حلال. وروى بعضهم عن يزيد بن الاصم عن النبي صلى الله عليه وسلم تزوج ميمونة وهو حلال. قال ابو عيسى ويزيد بن الاصم هو ابن اخت ميمونه. باب ما جاء في الرخصه في ذلك. حدثنا احمد بن مسعود قال حدثنا سفيان بن حبيب عن هشام بن حسان عن كلمه عن ابن عباس ان النبي صلى الله عليه وسلم تزوج ميمونه وهو محرم. وفي الباب عن عائشه. قال ابو عيسى حديث ابن عباس حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند بعض اهل العلم. وبيقول سفيان الثوري واهل الكوفه. حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن عن ايوب عن كلمه عن ابن عباس النبي صلى الله عليه وسلم تزوج ميمونه وهو محرم. حدثنا قتيبة قال حدثنا داود بن عبد الرحمن العطار عن عامر بن دينار قال: سمعت ابا الشعثاء يحدث عن ابن عباس النبي صلى الله عليه وسلم تزوج ميمونه وهو محرم. قال ابو عيسى هذا حديث صحيح. وابو الشعثاء اسمه جابر بن زيد. قد اختلفوا في تزويج النبي صلى الله عليه وسلم ميمونه، لان النبي صلى الله عليه وسلم تزوجها في طريق مكه. وقال بعضهم تزوجها حلالا وظهر امر تزويجها وهو محرم ثم بنى بها وهو حلال بسرف في طريق مكة. وماتت ميمونة بسرف حيث بنى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم ودفنت بسرف. حدثنا اسحاق بن منصور قال اخبرنا وهو بن جرير قال حدثنا ابي قال سمعت ابا بزارة يحدث عن يزيد بن الاصم عن ميمونة الرسول صلى الله عليه وسلم تزوجها وهو حلال وبنى بها حلالا وماتت بسرف ودفنها في الظلة التي بنى بها فيها. قال ابو عيسى هذا حديث غريب. وروى غير واحد هذا الحديث عن يزيد بن الاصم مرسلا ان النبي صلى الله عليه وسلم تزوج ميمونة وهو حلال. باب ما جاء في اكل الصيد للمحرم. حدثنا قتيبة قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو بن ابي عن المطلب عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صيد البر لكم حلال وانتم حرم ما لم تصيدوا ويصاد لكم. وفي باب عن ابي قتادة وطلحة. قال ابو عيسى حديث جابر حديث مفسر والمطلب لا نعرف له سماعا من جابر. والعمل على هذا عند بعض العلم لا يرون باكل الصيد للمحرم باسا اذا لم يصده او يصد من اجله. قال الشافعي وهذا احسن حديث روي في هذا الباب وقيس. والعمل على هذا وهو قول احمد واسحاق. حدثنا قتيبة عن مالك بن انس عن ابي النضر عن نافع مولى ابي قتادة عن ابي قتادة انه كان مع النبي صلى الله عليه وسلم حتى اذا كان بعض طريق مكة
تخلف مع أصحاب له محرمين وغير محرم فرأى حمارا وحشيا فاستوى على فرسه فسأل أصحابه أن يناولوا سوطه فأبوا، فسألهم رمحه فأبوا عليه فأخذه ثم شد على الحمار فقتله، فأكل منه بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وأبى بعضهم، فأدركوا النبي صلى الله عليه وسلم فسألوه عن ذلك فقال إنما هي طعمة أطعمكموها الله. حدثنا قتيبة عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي قتادة في حمار الوحش مثل حديث أبي النضر، غير أن في حديث زيد بن أسلم النبي صلى الله عليه وسلم قال هل معكم من لحمه شيء؟ قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في كراهية لحم الصيد المحرم. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عباس أخبره أن الصعب بن جثامة أخبره أن الرسول صلى الله عليه وسلم مر به بالأبواء أو بودان فأهدى له حمار وحشيا فرده عليه، فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يجي الكراهية قال إنه ليس بنا رد عليك ولكننا حرم. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وقد ذهب قوم من أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم من هذا الحديث وكرهوا أكل الصيد المحرم. وقال الشافعي إنما وجه هذا الحديث عندنا إنما رده عليه لما ظن أنه صيد من أجله وتركه على التنزه. وقد روى بعض أصحاب الزهري عن الزهري هذا الحديث وقال أهدى له لحم حمار وحش وهو غير محفوظ. وفي الباب عن علي وزيد بن أرقم. ولهذا من سنة النبي صلى الله عليه وسلم يا أحبة أن الإنسان ينظر في أصحابه، في تلاميذه، في قرابته. إذا رأيت إنسان تغير عليك بشيء بأمر معين، أو لما تحدث إنسان تغير وجهه، إذن هناك في مشكلة، فتابعوا الناس وانتبهوا لهم. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم لما رأى تغير وجه الصعب بن جثامة قال إنا لم نرده من أجلك، إنما نحن حرم. وهذا هو منهج النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. باب ما جاء في صيد البحر للمحرم. حدثنا أبو كريب قال حدثنا وكيع عن حماد بن سلمة عن أبي المهزم عن أبي هريرة قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حج وعمرة فاستقبلنا رجل من جراد فجعلنا نضربه بأسياطنا وعصينا، فقال صلى الله عليه وسلم كلوا فإنه من صيد البحر. قال أبو عيسى هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث ابن المهزم عن أبي هريرة. وأبو المهزم اسمه يزيد بن سفيان وقد تكلم فيه شعبة. وقد رخص قوم من أهل العلم من يحرم أن يصيد الجراد فيأكله، ورأى بعضهم عليه صدقة إذا اصطاده أو أكله. باب ما جاء في الضبع يصيب المحرم. حدثنا أحمد بن عين قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال أخبرنا ابن جريج عن عبد الله بن عبيد بن عمير عن ابن أبي عمار قال قلت لجابر الضبع أصيد هي؟ قال نعم. قلت آكلها؟ قال نعم. قلت أقاله الرسول صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وقال علي بن المديني قال يحيى بن سعيد رواه جرير بن حزم هذا الحديث. وقال عن جابر عن عمر وحديث ابن جريج أصح وقول أحمد وإسحاق. والعمل على هذا الحديث عند بعض أهل العلم في المحرم إذا أصاب ضبعا أن عليه الجزاء. باب ما جاء في الاغتسال دخول مكة. حدثنا يحيى موسى قال أخبرني هارون بن صالح قال حدثنا عبد الرحمن بن زيد الأسلم عن أبيه عن ابن عمر قال اغتسل النبي صلى الله عليه وسلم بدخول مكة بالفخ. قال ابن عيسى هذا حديث غير محفوظ والصحيح ما روى نافع عن ابن عمر أنه كان يغتسل لدخول مكة، وبيقول الشافعي يستحب الاغتسال لدخول مكة. وعبد الرحمن بن زيد بن أسلم ضعيف حديث ضعفه أحمد بن حنبل وعلي بن مدين وغيرهم، ولا نعرف هذا الحديث مرفوعا لما حديث باب ما جاء في دخول النبي صلى الله عليه وسلم مكة من أعلى وخروجه من أسفل. حدثنا أبو موسى محمود بن مثنى قال حدثنا سفيان بن عيينة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت لما جاء النبي صلى الله عليه وسلم مكة دخل من أعلى وخرج من أسفل. الباب عن عمر. قال أبو عيسى حديث عائشة حديث حسن صحيح. باب ما جاء في دخول النبي صلى الله عليه وسلم مكة نارا. حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا العمري عن نافع عن ابن عمر صلى الله عليه وسلم دخل مكة نارا. قال هذا حديث حسن. باب ما جاء في كراهية رفع اليد عند رؤية البيت. حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا شعبة عن أبي قزعة الباهلي عن المهاجر المكي قال سئل جابر بن عبد الله أيرفع الرجل يديه إذا رأى البيت؟ فقال حدثنا عن النبي صلى الله عليه وسلم أفكنا نفعله. قال أبو عيسى رفع اليد عند رؤية البيت إنما نعرف من حديث شعبة عن أبي قزعة واسم أبي قزعة سويد بن حجير. باب ما جاء كيف الطواف. حدثنا محمود بن غيران قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا عن جعفر بن محمد عن أبي عن جابر قال لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم مكة دخل المسجد فاستلم حجرة ثم مضى على يمينه ورمى 3 ومشى 4 ثم أتى المقام فقال واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وصلى ركعتين والمقام بينه وبين البيت ثم أتى الحجر بعد الركعتين فاستلمه ثم خرج إلى الصفا أظنه قال إن الصفا والمروة من شعائر الله. وفي الباب عن ابن عمر قال أبو عيسى حديث جابر حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند أهل العلم.
باب ما جاء في الرمل من الحجر. حدثنا علي بن خشرم قال اخبرنا عبد الله بن عن مالك بن انس عن جابر بن محمد عن ابي عن جابر بن رسول الله رمى من الحجر 3 ومشى 4. وفي الباب عن ابن عمر قال ابو عيسى حديث جابر حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند اهل العلم. قال الشافعي اذا ترك الرمل عمدا فقد اساء ولا شيء عليه، واذا لم يرمل في الاشفاط 3 لم يرمل فيما بقي. وقال بعض اهل العلم ليس على اهل مكة رمل ولا على من احرم منها. باب ما جاء في استلام الحجر والركن اليماني دون سيما. وما حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا سفيان ومعمر عن ابن خثيم عن ابي الطفيل قال كنت مع ابن عباس ومعاويه لا يمر بركن الاسلام، وقال له ابن عباس النبي صلى الله عليه وسلم يكن يستلم الحجر لا يسود الركن، وقال ما ليس شيء من البيت ما جرى في الباب عنه. وقال ابو عيسى حديث ابن عباس حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند اكثر العلم الا يستلم الا الحجر الاسود والركن اليماني. باب ما جاء النبي صلى الله عليه وسلم طاف مطمئنا. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا قبيصة عن سفيان عن ابن جريج عن عبد الحميد عن ابن ابي اعلى عن ابي النبي صلى الله عليه وسلم طاف البيت مطمئنا وعليه برد. قال ابو عيسى هذا حديث ثوري عن ابن جريج ولا نعرف الا من حديثه وحديث حسن صحيح. عبد الحميد هو ابن جبير بن شيبه عن ابن يعلى عن ابي ويعلى بن اميه. باب ما جاء في تقبيل الحجر. حدثنا انه قال حدثنا ابو معاذ عن ابي ابراهيم عن ابي بن ربيعه قال رايت عمر الخطاب يقبل الحجر ويقول اني اقبلك واعلم انك حجر، ولولا اني رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك لم اقبلك. وفي باب عن ابي بكر وابن عمر قال ابو عيسى حديث عمر حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند اهل العلم يستعملون تقبيل الحجر وان لم يمكن ان يصل اليه استلمه بيده وقبل يده وان لم يصل اليه استقبله اذا حذا به وكبره. قول الشافعي. وأبو ما جاء أنه يبدأ بالصلاة قبل المروة. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن جابر بن محمد عن أبي عن جابر أن الرسول صلى الله عليه وسلم حين قدم مكة وطاف البيت 7 فقرأ واتخذوا من مقام إبراهيم فصلى خلف المقام ثم أتى الحجر فاستلمه ثم قال نبدأ بما بدأ الله به فبدأ بالصفا وقرأ إن الصفا والمروة من شعائر الله. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند أهل العلم أنه يبدأ بالصلاة قبل المروة، بدأ بالمروة قبل الصلاة لم يجزه وبدأ بالصلاة واختلف أهل العلم وطاف البيت ولم يطوف بين الصفا والمروة حتى رجع. فقال بعض أهل العلم إن لم يطوف بين الصفا والمروة قد خرج حتى خرج من مكة فإن ذكر وهو قريب منها رجع وطاف بين الصفا والمروة، وإن لم يذكر حتى أتى بلاده أجزاه عليه دم. وقال سفيان الثوري قال بعضهم إن ترك الطواف بين الصفا والمروة حتى رجع البيت فإنه ليس. وقال الشافعي قال الطواف بين الصفا والمروة واجب لا يجوز الحج إلا به. باب ما جاء في السعي بين الصفا والمروة. حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن ابن دينار عن طاووس عن ابن عباس قال انما سعى الرسول صلى الله عليه وسلم ببيته بين الصفا والمروة ليري المشركين قوته. وفي الباب عن عائشة وابن عمر وجابر قال ابي سعيد بن عباس حديث حسن صحيح والذي يستحبه العلم يسعى بين الصفا والمروة وان لم يسعى ومشى بين الصفا والمروة ورأوه جائزا. حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا مفضل عن عطاء بن السلام عن كثير بن جهمان قال رايت ابن عمر يمشي بالمسعى وقلت اتمشي بالمسعى بين الصفا والمروه؟ فقال لئن سعيت لقد رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسعى ولئن مشيت لقد رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي وانا شيخ كبير. قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وقد روى سعيد بن جبير عن ابن عمر نحو هذا. باب ما جاء في طواف راكبا. حدثنا بشر بن الصواب قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد وعبد الوهاب الثقفي عن خالد الحذاني كلمه عن ابن عباس قال طاف النبي صلى الله عليه وسلم فاذا انتهى الى الركن اشار اليه. وفي الباب عن جابر بن ابي طويل بن مسلمة قال ابو عيسى حديث ابن عباس حديث حسن صحيح. وقد كان قوم من اهل العلم يطوف الرجل ببيته من الصفا والمروة راكبا الا من عذر وقول الشافعي. باب ما جاء في فضل الطواف. حدثنا سفيان بن قال حدثنا يحيى بن يمان عن شريك عن ابي اسحاق عن عبد الله بن سعيد بن جبير عن ابن عباس انه قال قال رسول الله من طاف البيت 50 مرة خرج من ذنوبه كيوم ولدته امه. وفي الباب عن انس وابن عمر قال ابو سعيد حديث ابن عباس حديث غريب. سالت محمد عن هذا الحديث فقال انما يروى هذا عن ابن عباس من قوله. قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن ايوب قال كانوا يعدون عبد الله بن سعيد بن جبير افضل من ابيه وله اخ يقال له عبد الملك بن سعيد بن جبير وقد روي عنه ايضا. باب ما جاء في الصلاة بعد العصر وبعد المغرب لمن يطوف. قال حدثنا أبو عمار وعلي بن خشر قال أخبرنا سفيان بن عيينة عن أبي الزبير عن عبد الله بن بابا عن جبير بن مطعم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا بني عبد مناف لا تمنعوا أحدا طاف بهذا البيت وصلى أية ساعة شام ليل أو نهار. وفي الباب عن ابن عباس وابي ذر قال أبو عيسى حديث جبير بن مطعم حديث حسن صحيح. وقد رواه عبد الله بن أبي نجيح عن عبد الله بن أبي أيضا. وقد اختلف أهل العلم في الصلاة بعد العصر وبعد الصبح مكة. وقال بعضهم لا بأس بالصلاة والطواف بعد العصر بعد الصبح. وقال الشافعي وأحمد وإسحاق واحتجوا بحديث النبي صلى الله عليه وسلم. وقال بعضهم إذا طاف بعد العصر لم يصلي حتى تغرب الشمس. وكذلك إن طاف بعد صلاة الصبح أيضا لم يصلي حتى تطلع الشمس. واحتجوا بحديث عمر أنه طاف بعد صلاة الصبح ما لم يصلي وخرج من مكة حتى نزل به طوى وصلى بعد ما طلعت الشمس. وقول سفيان الثوري ومالك بن أنس. باب ما جاء ما يقرأ في ركعتي الطواف. حدثنا مصعب بن المدني قراءة عن عبد العزيز بن عمران عن جابر بن محمد عن ابي جابر بن عبد الله الرسول صلى الله عليه وسلم قرأ في ركعتي الطواف بسورة الإخلاص قل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد. حدثنا أنه قال حدثنا وكيع عن سفيان عن جابر بن محمد عن ابي أنه كان يستحب أن يقرأ في ركعتي الطواف بقل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد.
قال أبو عيسى وهذا أصح من حديث عبد العزيز بن عمران وحديث جعفر بن محمد عن أبيه في هذا أصح من حديث جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم وعبد العزيز بن عمران ضعيف في الحديث. ولهذا يا أحبة يصلي الإنسان متى ما انتهى من الطواف، بعد الفجر بعد العصر في أي وقت، لأن هذه الصلاة من ذوات الأسباب، وذوات الأسباب تصلى في أي وقت. نعم. أحسن الله إليكم. باب ما جاء في كراهية الطواف علوان. حدثنا علي بن خشرم قال أخبرنا سفيان بن عيينة عن أبي إسحاق عن زيد بن وثيع قال سألت عليا بأي شيء بعثت قال بأربع: لا يدخل الجنة إلا نفس مسلمة، ولا يطوف بالبيت عريان، ولا يجتمع المسلمون والمشركون بعد عامهم هذا، ومن كان بينه وبين النبي صلى الله عليه وسلم عهد فعهده إلى مدته، ومن لا مدة له ف4 أشهر. وفي الباب عن أبي هريرة قال بيس حديث علي حديث حسن. وحدثنا ابن أبي عمر ونصر بن علي قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق فذكر نحوه. وقال زيد بن يثيع وهذا أصح. قال أبو عيسى والشعبة وهم فيه، فقال زيد بن وثيع باب ما جاء في دخول الكعبة. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا وكيع عن إسماعيل بن عبد الملك عن ابن أبي مليكة عن عائشة قالت: خرج النبي صلى الله عليه وسلم من عندي وهو قرير العين طيب النفس، فرجع إلي وحزن، فقلت له فقال: إني دخلت الكعبة ووددت أني لم أكن فعل، إني أخاف أن أكون أتعبت أمتي من بعدي. قال: بس هذا حديث حسن صحيح. الله أكبر. باب ما جاء في الصلاة في الكعبة. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أحمد بن زيد عن عمرو بن دينار عن ابن عمر عن بلال أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بجوف الكعبة. قال ابن عباس: لم يصلي ولكنه كبر. وفي الباب عن أسامة بن زيد والفضل بن عباس بن عثمان بن طلحة وشيبة بن عثمان قال بيس حديث بلال حديث حسن صحيح. والعمل عليه عند أكثر العلم لا يرون بالصلاة في الكعبة بأسا. قال مالك بن أنس: لا بأس بالصلاة النافلة في الكعبة، وكره أن يصلي المكتوبة في الكعبة. وقال الشافعي: لا بأس أن يصلي المكتوبة وتطوع في الكعبة، لأن حكم النافلة والمكتوبة في الطهارة والقبلة السواء. باب ما جاء في كسر الكعبة. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود عن شعبة عن أبي إسحاق عن أسد بن يزيد أن الزبير قال له: حدثني بما كانت تفضي إليك أم المؤمنين، يعني عائشة رضي الله عنها. فقال: حدثتني الرسول صلى الله عليه وسلم قال: لا، لولا أن قومك حديث عهد بالجاهلية لهدمت الكعبة وجعلت لها بابين. قال: فلما ملك ابن الزبير هدمها وجعل لها بابين. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح. لهذا يا أحبة أفعال النبي صلى الله عليه وسلم كانت في الصيام، في الحج، في الصلاة، في الطهارة. أفعال النبي صلى الله عليه وسلم على 3 أقسام كما ذكر أهل العلم، فإما أن تكون تشريعا، وإما أن تكون جبلة، وإما أن تكون دائرة بين الجبلة والتشريع. القسم الثالث هو الذي صار فيه الخلاف، ولكل دليل. نعم. أحسن الله عليكم. باب ما جاء في الصلاة في الحجر. حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن علقمة بن أبي علقمة عن أمي عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أحب أن أدخل البيت فأصلي فيه، فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي فأدخلني الحجر وقال: صلي في الحجر إن أردت دخول البيت، فإنما وقطعت من البيت، ولكن قومك استقصروه حين بنوا الكعبة فأخرجوه من البيت. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح. علقمة بن أبي علقمة هو علقمة بن بلال. باب ما جاء في فضل الحجر الأسود والركن. حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن عطاء بن السائب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نزل الحجر الأسود من الجنة وهو أشد بياضا من اللبن فسودته خطايا بني آدم. وفي الباب عن عبد الله بن عمرو بن أبي هريرة قال أبو عيسى: حديث ابن عباس حديث حسن صحيح. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يزيد بن زريع عن رجاء بن أبي يحيى قال: سمعت مسافع عن الحاجب يقول: سمعت عبد الله بن عمرو يقول: سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: الركن والمقام يقود الثاني من يقود الجنة طمس الله نورهما، ولو لم يطمس نورهما لأضاءت ما بين المشرق والمغرب. قال أبو عيسى: هذا يروى عن عبد الله بن عمرو موقوفا من قوله، وفي أنس أيضا وهو حديث غريب. باب ما جاء في الخروج إلا من المقام بها. ولهذا يا أحبة لما استفتى بعض خلفاء بني العباس لما تولوا أبو جعفر المنصور هل يعيد الكعبة كما بناها ابن الزبير كما أرادها النبي صلى الله عليه وسلم، قال: لا أرى هذا حتى لا تكون ألعوبة. فسبحان الله، هذه الفتاوى الموفقة والله. نعم. صلى الله عليكم. باب ما جاء في الخروج من المقام بها. حدثنا ابو سعيد الاشج قال حدثنا عبد الله بن نجيح عن اسماعيل بن مسلم عن عطاء عن ابن عباس قال: صلى بنا رسول الله من الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر ثم غدا الى عرفات. قال ابو عيسى: واسماعيل بن مسلم قد تكلم فيه. قال حدثنا ابو سعيد الاشج قال حدثنا عبد الله بن نجيح عن عائشة عن حكيم عن مكسم عن ابن عباس ان الرسول صلى الله عليه وسلم صلى بنا الظهر والفجر ثم غدا الى عرفات. وفي الباب عن عبد الله بن الزبير وانس قال ابو عيسى: حديث مكسم عن ابن عباس قال علي بن مدين قال يحيى قال شعبة: لم يسمع الحكم من مكسم الا 5 أشياء وعدها، وليس هذا الحديث بما عد شعبة.
باب ما جاء في أن من المناخ من سبق. حدثنا يوسف بن عيسى ومحمد بن أبان قال حدثنا وكيع عن إسرائيل عن إبراهيم وجل عن يوسف بن ماهك عن أمه مسيكة عن عائشة قالت قلنا يا رسول الله ألا نبني لك بناء يضلك بمنى؟ قال لا، من مناخ من سبق. قال أبو عيسى هذا حديث حسن وغير ما جاء في تقصير الصلاة بمنى. حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن حديث بن قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم بمنى آمن ما كان الناس وأكثره ركعتين. وفي الباب عن ابن مسعود وابن عمر وانس قال ابو حديث عائشة بن حديث حسن صحيح وروي عن ابن مسعود انه قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين ومع ابي بكر ومع عمر ومع عثمان ركعتين صدرا من امارته. وقد اختلف اهل العلم تقصير الصلاه من لاهل مكه، وقال بعض اهل العلم ليس لمكه ان يقصر الصلاه من الا من كان بمن المسافر، وقول ابن جريج وسفيان الثوري يحيى بن سعيد القطان والشافعي واحمد واسحاق. وقال بعضهم لا بأس لمكة أن يقصر الصلاة منه، وقول الأوزاعي ومالك وسفيان بن عيينة وعبد الرحمن بن مهدي. باب ما جاء في الوقوف بعرفات والدعاء به. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن عبد الله بن صفوان عن عزيز بن شيبان انه قال اتانا ابن مربع الانصاري ونحن وقوف بالموقف مكانا يباعده عمرو فقال إني رسول الله صلى الله عليه وسلم إليكم يقول كونوا على مشاعركم فإنكم على إرث من إرث إبراهيم. وفي الباب عن علي وعائشة وجبير بن مطعم والشريد بن سويد الثقفي قال ويس حديث ابن مربع الأنصاري حديث حسن لا نعرفه إلا من حديث ابن عيينة عن عمرو بن دينار وابن مربع اسمه يزيد بن مربع الأنصاري، وإنما نعرف له هذا الحديث الواحد. حدثنا محمد بن عبد الله الصنعاني البصري قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن الطفاوي قال حدثنا هشام بن عروة عن أبي عائشة قالت كانت قريش ومن كان على دينها وهم الحمص يقفون بالمزدلفة يقولون نحن قطين الله وكان من سواهم يقفون بعرفة فأنزل الله ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. ومعنى هذا الحديث أن أهل مكة كانوا لا يخرجون من الحرم وعرفات خارج من الحرم، فأهل مكة كانوا يقفون بالمزدلفة يقولون نحن قطين الله يعني سكان الله، ومن سوى أهل مكة كانوا يقفون بعرفات فأنزل الله ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس والحمص هم أهل الحرم. باب ما جاء أن عرفة كلها موقف. حدثنا محمد بن قال حدثنا أبو أحمد الزبيري وقال حدثنا سفيان عن عبد الرحمن بن الحارث بن عياش بن أبي ربيعة عن زيد بن علي عن أبي عن عبيد الله بن أبي رافع عن علي بن أبي طالب قال وقف الرسول صلى الله عليه وسلم بعرفة فقال هذه عرفة وهو الموقف وعرفة كلها موقف. ثم أفاض حين غربت الشمس وأرض وأسامة بن زيد وجعل يشير بيده على هينته والناس يضربون يمينا وشمالا يلتفت إليهم ويقول يا أيها الناس عليكم السكينة. ثم أتى جمعا فصلى بهم الصلاتين جميعا ثم أصبح قزع ووقف عليه وقال هذا قزع وهو الموقف وجمع كله موقف. ثم فاض حتى انتهى إلى وادي محسر فقال عناقته وهبت حتى جاز الوادي فوقف وأردف الفضل. ثم أتى الجمرة فرمى ثم أتى المنحر فقال هذا المنحر من كلها منحر. فاستفتته جارية شابة من خثعم فقالت إن أبي شيخ كبير قد أدركته فريضة الله في الحج فيجزئ أن أحج عنه. قال حج عن أبيك. قال ولو عنق الفضل. فقال العباس يا رسول الله لم لويت عنق ابن عمك؟ قال رأيت شابا وشابة فلم آمن الشيطان عليهما. ثم أتاه رجل فقال يا رسول الله إني غضت قبل أن أحلق. قال احلق ولا حرج أو قصر ولا حرج. قال وجاء رجل فقال يا رسول الله إني ذبحت قبل أن أرمي. قال ارمي ولا حرج. ثم قال ثم أتى البيت فطاف به ثم أتى زمزم وقال يا بني عبد المطلب لولا أن يغلبكم عليه الناس لنزعت. وبالباب عن جابر قال ويس حديث علي حديث حسن صحيح لا نعرفه من حديث علي إلا من هذا الوجه من حديث عبد الرحمن بن الحارث بن عياش وقد رواه غير واحد عن الثوري فذكر مثل هذا. والعمل على هذا عند أهل العلم وقد رأوا أن يجمع بين الظهر والعصر بعرفة في وقت الظهر. وقال بعض أهل العلم إذا صلى الرجل في رحله ولم يشهد الصلاة مع الإمام إن شاء جمعه وبين الصلاتين مثل ما صنع الإمام زيد بن علي هو ابن حسين بن علي بن أبي طالب. باب ما جاء في الإفاضة من عرفات. حدثنا محمد قال حدثنا وكيع وبشر بن السري وأبو نعيم قال حدثنا سفيان عن أبي الزبير عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم أوضع في وادي محسر وزاد فيه بشر أفاض من جمع وعليه السكينة وأمرهم بالسكينة. وزاد فيه أبو نعيم وأمرهم من يرموا بإذن حصى الخذف وقال لعلي لا أراكم بعد عامي هذا. وفي الباب عن أسامة بن زيد قال أبو عيسى حديث جابر حديث حسن صحيح. باب ما جاء في الجمع بين المغرب والعشاء بالمزدلفة. حدثنا محمد بن شعيب قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان قال حدثنا سفيان الثوري عن أبي إسحاق عن عبد الله بن مالك أن ابن عمر صلى بجمع فجمع بين صلاة النبي قامة وقال رأيت الرسول صلى الله عليه وسلم فعل مثل هذا في هذا المكان. قال حدثنا محمد بن شعيب قال حدثنا يحيى بن سعيد عن إسماعيل بن أبي خالد عن أبي إسحاق عن سعيد بن جبير عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم وذكر مثله. قال محمد بن شعيب قال يحيى والصواب حديث سفيان.
وفي الباب عن علي وابي ايوب وعبد الله بن مسعود وجابر بن سلمة بن زيد قال وليس حديث ابن عمر رواية سفيان اصح من رواية اسماعيل بن ابي خالد حديث سفيان حديث حسن صحيح. قال وروى اسرائيل هذا الحديث عن ابي اسحاق عن عبد الله وخالد بن مالك عن ابن عمر وحديث سعيد بن جبير عن ابن عمر وحديث صحيح ايضا رواه سلمة بن كيل عن سعيد بن جبير. واما ابو اسحاق فانما روى عن عبد الله وخالد بن مالك عن ابن عمر قال سفيان وان شاء صلى المغرب ثم تعشى وضع ثيابه ثم قام وصلى العشاء. وقال بعض اهل العلم يجمع بين المغرب والعشاء بالمزدلفة مثلا اقامتين وهذه لصلاة المغرب يقيم المغرب ثم يقيم ويصلي العشاء. وقول الشافعي والعمل على هذا عند اهل العلم انه لا يصلى صلاة المغرب دون جمع فاذا اتى جمعا والمزدلفة جمع بين صلاتين بإقامة واحدة ولم يتطوع فيما بينهما والذي اختاره بعض اهل العلم وذهبوا اليه وقول سفيان الثوري. باب ما جاء من ادرك الامام بجمع فقد ادرك الحج. حدثنا محمود بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد وعبد الرحمن الودي قال حدثنا سفيان عن بكير بن عطاء عن عبد الرحمن بن عمر الناس من اهل نجدة ورسول الله صلى الله عليه وسلم فسالوه فامر مناديا فنادى الحج عرفة من جاء ليلة جمع قبل طلوع الفجر وقد ادرك الحج ايام منا 3 فمن تعجل في يومين فلا اثم عليه ومن تقرب فلا اثم عليه. قال محمد بن زاد يحيى واردف رجلا فنادى حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن سفيان الثوري عن بكير بن عطاء عن عبد الرحمن بن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكر نحوه بمعناه. وقال ابن ابي عمر قال سفيان بن عيينة هذا جود حديث رواه سفيان الثوري. قال ابو عيسى والعمل على حديث عبد الرحمن بن عمر عند اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم انهم لم يقف بعرفه قبل طلوع الفجر فقد فات الحج ولا يجزي عنه ان جاء بعد طلوع الفجر ويجعلها عمرة وعليه الحج من قابل. وقول الثوري الشافعي واحمد واسحاق. وقد روى شعبة عن بكير بن عطاء نحو حديث الثوري قال سمعت جرد يقول سمعت وكان يقول روى هذا الحديث فقال هذا الحديث المناسك. حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن داود بن ابي هند واسماعيل بن خالد زكريا بن ابي زاده عن الشافعي عن عروه بن مضرس عن عروه بن مضرس بن اوس بن حارثه بن العامل الطائي قال اتيت الرسول صلى الله عليه وسلم بالمزدلفه حين خرج الى الصلاه فقلت يا رسول الله اني جئت من جبل طين اكللت راحلتي واتعبت نفسي والله ما تركت من حبل الا وقفت عليه فهل لي من حج؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد صلاتنا هذه وقف معنا حتى ندفع وقد وقف بعرفه قبل ذلك ليلا او نهارا فقد تم حجه وقد تفذ. قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في تقديم الضعفة من جمع بليل. حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن كلمة عن الباس قال بعثنا الرسول صلى الله عليه وسلم في ثقل من جمع بليل. وفي الباب عن عائشة وام حبيبة واسماء بنت ابي بكر الفضل بن عباس قال في حديث ابن عباس بعثني الرسول صلى الله عليه وسلم في ثقل من جمع بليل حديث صحيح روي عنه من غير وجه. وروى شعبة هذا الحديث عن مشاش عن عطاء عن ابن عباس عن الفضل بن عباس النبي صلى الله عليه وسلم قدم ضعفة أهله من جمع بليل وهذا حديث خطأ أخطأ فيه مشاش وزاد فيه عن الفضل بن عباس. وروى ابن جريج وغير هذا الحديث عن عطاء عن ابن عباس ويذكر فيه عن الفضل بن عباس قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا وكيع عن المسعودين الحكم عن مكسم عن ابن عباس ان النبي صلى الله عليه وسلم قدم ضعفة اهله وقال لا ترموا الجمرة حتى تطلع الشمس. قال ابو عيسى حديث ابن عباس حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند اهل العلم لم يروا بأسا ان يتقدم الضعفة من المزدلفة بليل يصيرون الى منى. وقال اكثر اهل العلم بحديث النبي صلى الله عليه وسلم انهم لا يرمون حتى تطلع الشمس. ورخص بعض اهل العلم في ان يرموا بليل. والعمل على حديث النبي صلى الله عليه وسلم وقول الثوري والشافعي. باب حدثنا علي بن خشيم قال حدثنا عيسى بن يسار عن ابن جريج عن ابي الزبير عن جابر قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يرمي يوم النحر ضحى واما بعد ذلك فبعد زوال الشمس. قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند اكثر العلم انه لا يرمى بعد يوم النحر الا بعد الزوال. باب ما جاء ان الافاضه من جمع قبل طلوع الشمس. حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو خالد احمر عن عائشة عن الحكم عن مكسم عن عباس النبي صلى الله عليه وسلم قبل طلوع الشمس وفي الباب عن عمر. قال ابو عيسى حديث ابن عباس حديث حسن صحيح انما كان الجارية ينتظرون حتى تطلع الشمس ثم يفيضون. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود قال بنا شعبة عن ابي اسحاق قال سمعت عمر بن يقول كنا وقوفا بجمع فقال عمر بن الخطاب المشركين كانوا لا يفيضون حتى تطلع الشمس وكانوا يقولون اشرق ثبير وان الرسول صلى الله عليه وسلم خالفهم فافاض عمر قبل طلوع الشمس. قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء ان الجمار التي ترمى مثل حصى الخذف. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان قال حدثنا ابو جريج عن ابي الزبير عن جابر قال رايت الرسول الله صلى الله عليه وسلم يرمي الجمار بمثل حصى الخذف. وفي الباب عن سليمان بن عمرو بن لاحص عن امه وهي ام جندب الازدية وابن عباس والفضل بن عباس وعبد الرحمن بن عثمان التيمي وعبد الرحمن بن معاذ. قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح والذي اختاره العلم ان تكون الجمار التي يرمى بها مثل حصى الخذف. باب ما جاء في الرمي بعد زوال الشمس. حدثنا احمد بن عبده الضبي البصري قال حدثنا زياد بن عبد الله عن الحجاج عن الحكم عن مكسم عن عباس قال كان صلى الله عليه وسلم يرمي الجمار اذا زالت الشمس. قال ابو عيسى هذا حديث حسن. باب ما جاء في رمي الجمار الراكبه. حدثنا احمد بن معين قال حدثنا يحيى بن زكريا بن ابي زاده قال اخبرنا الحجاج عن الحكم عن مكسم عن ابن عباس ان النبي صلى الله عليه وسلم رمى الجمره يوم النحر راكبا. وفي الباب عن جابر وقدامه بن عبد الله وسليمان بن عمرو بن لاحص قال ابو عيسى هذا حديث ابن عباس حديث حسن والعمل عليه عند بعض العلم واختار بعضهم يمشي الجمار. وقد روي عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم كان يمشي الى الجمل. ووجه هذا الحديث عندنا انه ركب في بعض الايام يقتدى به في فعله وكلا الحديث المستعمل عند اهل العلم.
حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رمى الجمار مشى إليه ذاهبا راجعا. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وقد روى بعضهم عن عبيد الله ولم يرفعه العمل على هذا عند أكثر العلم. قال بعضهم يركب يوم النحر ويمشي في الأيام التي بعد يوم النحر. قال أبو عيسى وكأن من قال إنما أراد اتباع النبي صلى الله عليه وسلم في فعله لأنه إنما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه ركب يوم النحر حيث ذهب يرمي الجمار ولا يرمى يوم النحر إلا جمرة العقبة. باب ما جاء كيف ترمى الجمار. حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا مسعود عن جابر بن شداد بصخرة عن عبد الرحمن بن زيد قال لما أتى عبد الله جمرة العقبة استبطن الوادي واستقبل قبلته وجعل الجمرة على الحاجب الأيمن ثم رمى بسبع حصيات يكبر مع كل حصاة ثم قال والله الذي لا إله غيره منها هنا رمى الذي أنزلت عليه سورة البقرة. حدثنا وكيع قال حدثنا ناد قال حدثنا وكيع عن مسعود فذكر بهذا الاسناد نحوه في الباب عن الفضل بن عباس وابن عمر وجابر. قال عيسى حديث ابن مسعود حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند اهل العلم يختار ان يرمي الرجل من بطن الوادي بسبع حصاة يكبر مع كل حصاة. وقد رخص بعض اهل العلم ان لم يمكن ان يرمي من بطن الوادي رمى من حيث قدر عليه وان لم يكن في بطن الوادي. حدثنا نصر بن الجهضمي وعلي بن خشرم قال حدثنا عيسى بن موسى عن عبيد الله بن ابي زياد عن القاسم بن حمد عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال انما جعل رمي الجمار والسعي من الصبا والمروه لاقامه ذكر الله. قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في كراهه طرد الناس عند رمي الجمار. حدثنا احمد بن معين قال حدثنا مروان بن معتق عن ايمن بن ابي عن قدامه بن عبد الله قال رايت النبي صلى الله عليه وسلم يرجم على ناقته ليس ضرب ولا طرد ولا اليك. وفي الباب عن عبد الله بن حنظله قال ابو عيسى حديث قدامه بن عبد الله حديث حسن صحيح وانما يعرف هذا الحديث من هذا الوجه وهو حديث ايمن بن ابي وثقه عند اهل الحديث. باب ما جاء في الاشتراك في البدنة والبقرة. حدثنا قتيبة قال حدثنا مالك بن ناس عن ابي زبير عن جابر قال نحر النبي صلى الله عليه وسلم عن الحديث البقرة عن 7 والبدنة عن 7 والباب عن ابن عمر وابي هريرة وعائشة وابن عباس. قال ابو عيسى حديث جابر حديث حسن صحيح. العمل على هذا عند اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم يرون الجزور عن 7 والبقرة عن 7 وقال سفيان الثوري والشعبي واحمد روي عن ابي باس عن النبي صلى الله عليه وسلم البقرة عن 7 والجزور عن 10 وهو قول اسحاق. واحتج بهذا الحديث وحديث ابن عباس انما نعرفه من غير وجه واحد. حدثنا الحسين بن حريث وغير واحد قالوا حدثنا الفضل بن موسى عن حسين بن واقد عن علباء بن احمر عن عكرمة عن ابن عباس قال كنا مع الرسول صلى الله عليه وسلم فحضر الاضحى واشتركنا البقرة 7 وفي الجزور 10. قال ابو عيسى هذا حديث حسن غريب حديث حسين بن واقد. باب ما جاء في اشعار البدن. حدثنا ابو كريم قال حدثنا وكيع عن هشام الدستوائي عن قتادة عن ابي حسان العرج عن ابن عباس صلى الله عليه وسلم قلدنا علينا واشعر الهدي وفي الشق الايمن بذي الحليفه واما طعنه الدم. وفي الباب عن المسور بن مخرمة قال ابو عيسى حديث ابن عباس حديث حسن صحيح. وابو حسان العرج اسمه مسلم. والعمل على هذا عند اهل العلم واصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم يرون الاشعار وقول الثوري والشافعي واحمد واسحاق. قال سمعت يوسف بن عيسى يقول سمعت وكان يقول حين روى هذا الحديث وقال لا تنظروا الى قول اهل الرأي في هذا الحديث من الاشعار سنة وقولهم بدعة. قال وسمعت أبا السائب يقول كنا عند وكيع فقال الرجل من عنده ممن ينظر في الرأي أشعر رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقول أبو حنيفة هو مثله. قال الرجل فإنه قد روي ويقول أبو حنيفة هو مثلة. قال الرجل فإنه قد روي عن إبراهيم النخعي أنه قال الإشعار مثله. قال فرأيت وكيعا غضب غضبا شديدا وقال أقول لك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تقول قال إبراهيم ما أحقك بأن تحبس ثم لا تخرج حتى تنزع عن قولك هذا. باب قال حدثنا قتيبة وابو سعيد الأشج قال حدثنا يحيى بن معين عن سفيان عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر صلى الله عليه وسلم اشترى هديه من قديد. قال ابو عيسى هذا حديث غريب لا نعرفه من حديث الثوري الا من حديث يحيى بن اليمان وروي عن نافع عن ابن عمر اشترى هديه من قديد. قال ابو عيسى هذا صح. باب ما جاء في تقليد الهدي للمقيم. حدثنا قتيبة قال حدثنا ليث عن ابي بن القاسم عن النبي عن عائشة قالت فتلت قال يد هدي النبي صلى الله عليه وسلم ثم لم يحرم ولم يترك شيئا من الثياب. قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند بعض اهل العلم قال اذا قلد الرجل هديه وهو يريد الحج ولم يحرم عليه شيء من الثياب يطيب حتى يحرم. وقال بعض اهل العلم اذا قلد الرجل هديه فقد وجب عليه ما وجب على المحرم. باب ما جاء في تقليد الغنم. حدثنا عبد محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن عن سفيان عن منصور عن ابراهيم عن سفيان عائشة قالت كنت افتل قلائد هدي الرسول الله صلى الله عليه وسلم كلها غنم ثم لا يحرم. قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند بعض اهل العلم اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم يرون تقليد الغنم. باب ما جاء اذا عطب الهدي ما يصنع به. حدثنا هارون بن اسحاق الهمداني وقال حدثنا عبد بن سليمان عن هشام بن عروة عن ابي عن ناجية الخزاعي قال قلت يا رسول الله كيف اصنع بما عطب من البدن قال انحرها ثم اغمسنا على دمها ثم خل بين الناس وبينها فيأكلوها. وفي الباب عن ذوي بن ابي قبيصة الخزاعي قال ابو حديث ناجية حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند اهل العلم قالوا في هدي التطوع اذا عطب لا يأكل هو ولا أحد من أهل رفقته ويخلي بينه وبين الناس يأكلونه. وقد أجزى عنه وقال الشافعي وأحمد وإسحاق وقالوا إن أكل منه شيئا غنم بقدر ما أكل منه. قال بعضهم إذا أكل من هدي التطوع شيئا فقد ضمن.
باب ما جاء في ركوب البدنة. حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو عوانة عن قتادة عن انس مالك ان النبي صلى الله عليه وسلم راى رجلا يسوق بدنة فقال ركب وقال رسول الله بدنة وقال له في الثلاثة اركبها ويحك او ويلك او قال ويلك بالباب عن علي وابي هريرة وجابر قال وعيسى حديث انس حديث حسن صحيح وقد رخص قوم من العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم في ركوب البدنة اذا احتاج الى ظهرها وهو قول الشافعي واحمد واسحاق وقال بعضهم لا يركب ما لم يضطر اليه. باب ما جاء باي جانب الراس يبدا في الحلق. حدثنا ابو عمر قال حدثنا سفيان بن عن هشام بن حسان عن ابي عن انس بن مالك قال لما رمى الرسول صلى الله عليه وسلم جمرة نحر نسكه ثم ناول الحلق شقه الايمن فحلقه فاعطى وبطح ثم ناوله شقه الايسر فحلقه فقال اقسمه بين الناس. حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن هشام فذكر نحو هذا حديث حسن. باب ما جاء في الحلق والتقصير. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر قال حلق الرسول صلى الله عليه وسلم حلق طائفة من اصحابه وقصر بعضهم وقال ابن عمر الرسول صلى الله عليه وسلم قال رحم الله المحلقين مرة او مرتين ثم قال والمقصرين. وفي الباب عن عباس وام الحصين ومار بن ابي سعيد وابي مريم وحبشي بن جناده وابي هريره قال هذا حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند اهل العلم يختارون رجلا يحلق راسه وان قصر يرون ذلك يجزي عنه وقول سفيان الثوري وقول الشافعي واحمد واسحاق. باب ما جاء في كراهية الحلق النساء. حدثنا محمد بن موسى الحرشي البصري قال حدثنا ابو داود الطيالسي قال حدثنا همام عن قتادة عن خلاس بن عمرو علي قال نهى الرسول صلى الله عليه وسلم ان تحلق المرأة راسها. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو داود عن همام عن خلاس فذكر نحو لم يذكر فيه عن علي قال بس هذا حديث علي فيه اضطراب. وروي هذا الحديث عن احمد بن سلمة عن قتادة عن عائشة النبي صلى الله عليه وسلم ان تحلق المرأة راسها والعمل على هذا عند اهل العلم يرون على المرأة حلقا ويرون ان عليها التقصير. باب ما جاء في من حلق قبل ان يذبح او نحر قبل ان يرمي. حدثنا سعيد بن عبد الرحمن وزين وابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن عن الزهري عن سلمة طلحة عن عبد الله بن عمرو رجل صلى الله عليه وسلم فقال حلقت قبل ان اذبح فقال اذبح ولا حرج. سال اخر وقال نحرت قبل ان ارمي قال ارمي ولا حرج. وفي باب علي بن جابر وابن عباس وابن عمر واسامة بن شريك قال ابو عيسى حديث عبد الله بن عمرو حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند اكثر العلم وقول احمد واسحاق وقال بعض اهل العلم اذا قدم نسكا قبل نسك فعليه دم. باب ما جاء في الطيب عند الاحلال قبل الزياره. حدثنا احمد بن قال حدثنا هشام قال اخبرنا موسى بن زادان عن عبد الرحمن بن القاسم عن ابي عائشه قال طيب الرسول صلى الله عليه وسلم قبل ان يحرم ويوم النحر قبل ان يطوف البيت بطيب فيه مسك. وفي الباب عن ابن ماجه قال ابو سعيد عائشه حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند اكثر العلم واصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم يرون ان المحرم اذا رمى جمرة العقبة يوم النحر وذبح وحلق وقصر وقد حل له كل شيء حرم عليه الا النساء. وهو قول الشافعي واحمد واسحاق وقد روي عن ابن الخطاب انه قال حل له كل شيء الا النساء والطيب. وقد ذهب بعض اهل العلم الى هذا من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم. وهو قول الكويت بما جاء متى تقطع التلبيه في الحج. حدثنا محمد بن شاق قال حدثنا يحيى بن القطان عن ابن جريج عن عطاء عن ابن عباس عن الفضل بن عباس قال اردفنا الرسول صلى الله عليه وسلم من جمع الا منه فلم يزل يلبي حتى رمى جمرته والباب عن علي وابن مسعود وابن عباس قالوا في حديث الفضل حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند اهل العلم اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم من الحج لا يقطع التلبيه حتى من جمرته. وهو قول الشافعي واحمد واسحاق. باب ما جاء متى تقطع التلبيه من عمرة. حدثنا عناد قال حدثنا هشيم عن ابن ابي ليلى عن عطاء عن ابن عباس قال يرفع الحديث انه كان يمسك عن التلبيه في العمرة اذا استلم الحجر. وفي الباب عن عبد الله بن عمرو قال بس حديث ابن عباس صحيح وعامل عند اكثر العلم قال لا يقطع المعتمر التلبيه حتى يستلم الحجر. وقال بعضهم اذا انتهى الى بيوت مكه قطع التلبيه والعمل على حديث النبي صلى الله عليه وسلم يقول سفيان الشافعي واحمد واسحاق. باب ما جاء في طواف الزيارة بالليل. حدثنا محمد بن شاهين قال حدثنا عبد الرحمن الودي قال حدثنا سفيان عن ابن الزبير عن ابن عباس وعائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم أخر طواف الزيارة إلى الليل. قال أبو عيسى هذا حديث حسن وقد رخص بعض أهل العلم في أن يؤخر طواف الزيارة إلى الليل. واستحب بعضهم أن يزور يوم النحر واستحب بعضهم أن يؤخر ولو إلى آخر أيام منى. باب ما جاء في نزول الأبطح. حدثنا أصحاب منصور قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر قال كان النبي صلى الله عليه وسلم وابو بكر وعمر وعثمان ينزلون الابطح. وفي الباب عن عائشه وبرافع وابن عباس قال ابو عيسى حديث ابن عمر حديث حسن وغير نعرف من حديث عبد الرزاق عن عبيد الله بن عمر. وقد استحب بعض اهل العلم نزول الابطح من غير ان يروا ذلك واجبا الا من حب ذلك. قال الشافعي ونزول الابطح ليس من نسك في شيء انما هو منزل نزله النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن عامر بن دينار عن عطاء بن عباس قال ليس التحصيل شيء انما هو منزل نزل الرسول صلى الله عليه وسلم. قال ابو عيسى التحصيل نزول الابطح. قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح. باب اخر. حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثنا يزيد بن زرع قال حدثنا حبيب بن المعلم عن هشام بن عروه عن ابي عائشه رضي الله عنها قالت انما زلنا الابطح لانه كان اسمع لخروجه. قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح. قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن هشام بن عروه فذكر نحو باب ما جاء في حج الصبي. قال حدثنا محمد بن طريف الكوفي قال حدثنا ابو معاويه عن محمد بن سوقة عن محمد بن منكدر عن جابر بن عبد الله قال رفعت امراه صبيا لها الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقالت يا رسول الله ألي هذا حج؟ قال نعم ولك أجر. في الباب عن ابن عباس حديث جابر حديث غريب. حدثنا قتيبة قال حدثنا قزعة بن سعيد الباري عن محمد بن منكدر عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكر نحوه. وقد روي عن محمد بن منكدر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم بن اسماعيل محمد بن يوسف عن السائب بن يزيد قال حج
بأبي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حجة الوداع وأنا ابن 7 سنين. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وقد أجمع أهل العلم أن الصبي إذا حج قبل أن يدرك فعليه الحج، إذا أدرك لا تجزي عنه تلك الحجة عن حجة الإسلام. وكذلك المملوك إذا حج في رقه ثم اعتق فعليه الحج، إذا وجد ذلك سبيلا ولا يجزي عنه ما حج في حال رقه. وهو قول سفيان الثوري والشافعي وأحمد وإسحاق. حدثنا محمد بن إسماعيل الوصلي قال سمعت بن نوير عن أشعث بن سواد عن أبي الزبير عن جابر قال كنا إذا حججنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فكنا نلبي عن النساء ونرمي عن الصبيان. قال أبو عيسى هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه. وقد أجمع أهل العلم على أن المرأة لا يلبي عنها غيرها وهي تلبي، ويكره لا رفع الصوت بالتلبية. وما جاء في الحج عن الشيخ الكبير والميت. حدثنا أحمد بن قال حدثنا الروح بن عباد قال حدثنا وجريج قال أخبرني المشابه قال حدثنا سليمان بن يسار عن عبد الله بن عباس عن الفضل بن عباس أن امرأة من خثعم وقالت يا رسول الله إن أبي أدركت فريضة الله بالحج وهو شيخ لا يستطيع أن يستوي على ظهر البعير. قال حجي عنه في الباب عني وبردة حسين بن عوف وأبي رزين العقيلي وسودة وابن عباس. قال أبو عيسى حديث الفضل بن عباس حديث حسن صحيح. وروي عن ابن عباس عن حسين بن عوف المزني عن النبي صلى الله عليه وسلم. وروي عن ابن عباس أيضا عن سنان بن عبد الله الجهني عن عمته عن النبي صلى الله عليه وسلم. وروي عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم. فسألت محمدا عن هذه الرواية فقال أصح شيء في هذا ما روى ابن عباس عن الفضل بن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال محمد ويحتمل أن يكون ابن عباس سمعه من الفضل وغيره عن النبي صلى الله عليه وسلم ثم روى هذا وارسله ولم يذكر الذي سمعه منه. قال أبو عيسى وقد صح النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الباب غير حديث. والعمل على هذا عند أهل العلم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم. وبه يقول الثوري وابن المبارك والشافعي وأحمد وإسحاق يرون أن يحج عن الميت. وقال مالك إذا أوصى أن حج عنه وقد رخص بعضهم أن يحج عن الحي إذا كان كبيرا أو بحال لا يقدر أن يحج، وهو قول ابن المبارك والشافعي. باب منه. حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع عن شعبة عن النعمان بن سلمة عن عامر بن أوس عن أبي رزين العقيلي أنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم وقال يا رسول الله إن أبي شيخ كبير لا يستطيع الحج ولا العمرة ولا الضعن. قال حج عن أبيك وأتمر. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وإنما ذكرت العمرة عن النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث أن يعتمر الرجل عن غيره. وأبو رزين العقيلي اسمه لقيط بن عامر. قال حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثنا عبد الرزاق عن سفيان الثوري عن عبد الله بن عطاء عن عبد الله بن رادة عن أبيه قال جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقالت إن أمي ماتت ولم تحج فحج عنها. قال نعم حج عنها. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. فما جاء في العمرة واجبة هي قال واجبة هي أم لا. قال حدثنا محمد بن عبد الله الصنعاني قال حدثنا عمر بن علي عن الحجاج عن محمد بن كثير عن جابر بن صلى الله عليه وسلم العمرة واجبة هي قال لا وأن تعتمروا هو أفضل. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وقول بعض العلم قال العمرة ليست بواجبة وكان يقال هما حجان الحج الأكبر يوم النحر والحج الأصغر العمرة. وقال الشافعي العمرة سنة لا نعلم أحدا رخص في تركها وليس فيها شيء ثابت بأنها تطوع. قال الشافعي قد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم وضعف لا تقوم بمثل الحجة. وقد بلغنا عن ابن عباس أنه كان يوجبها باب منه. حدثنا أحمد بن عبد الضبي قال حدثنا زياد بن عبد الله عن زيد بن أبي زياد عن مجاهد عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال دخلت العمرة بالحج إلى يوم القيامة. وفي الباب عن سراقة بن مالك بن جعشم وجابر بن عبد الله قال أبو عيسى حديث ابن عباس حديث حسن. ومعنى هذا الحديث أن لا بأس بالعمرة في أشهر الحج. وهكذا قال الشافعي وأحمد وإسحاق. ومعنى هذا الحديث أن الجاهل كانوا لا يعتمرون في أشهر الحج ولما جاء الإسلام ورخص النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك. قال دخلت العمرة في الحج إلى يوم القيامة لا يعني لا بأس بالعمرة في أشهر الحج. وأشهر الحج شوال وذو القعدة وعشر من ذي الحجة. لا ينبغي للرجل أن يهل بالحج إلا في أشهر الحج وأشهر الحرم رجب وذو القعدة وذو الحجة والمحرم. هكذا روي عن غير واحد من العلم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم. باب ما ذكر في فضل العمرة. حدثنا أبو بكر قال حدثنا وكيع عن سفيان عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال صلى الله عليه وسلم العمرة إلى العمرة تكفر ما بينهما الحج والمبرور ليس له جزاء إلى الجنة. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في العمرة من التنعيم. حدثنا يحيى بن موسى وابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن عامر بن دينار عن عمرو بن أوس عبد الرحمن بن أبي بكر النبي صلى الله عليه وسلم وعبد الرحمن بن بكر أن يعمر عائشة من التنعيم. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في العمرة من الجرات. حدثنا أبو الدار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن ابن جريج عن مزاحم بن أبي مزاحم عن عبد العزيز بن عبد الله عن محرش الكعبي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج من الجرات ليلا فدخل مكة ليلا فقضى عمرة ثم خرج من الليل فأصبح بالجرات كبائت فلما زالت الشمس من الغد خرج بطن سريف حتى جاء مع طريق جمع ببطن سريف فمن أجل ذلك خفيت عمرته على الناس. قال أبو عيسى هذا حديث حسن قريب ولا نعرف محرش الكعبي عن النبي صلى الله عليه وسلم غير هذا. باب ما جاء في عمرة رجل. حدثنا الإمام النسائي في تصحيف في سنن النسائي قوله بطن سريف حتى جاء مع الطريق. في السنن قال حتى جامع الطريق فجمع جاء مع فجمعها جامع. وهذا تصحيف نعم عند النسائي. نعم. باب ما جاء في عمرة رجب.
حدثنا أبو كريب قال حدثنا يحيى بن آدم عن أبي بكر بن عياش عن مشي عن حبيب بن أبي ثابت عن عروة قال سئل ابن عمر في أي شهر اعتمر الرسول صلى الله عليه وسلم فقال في رجب قال فقالت عائشة بن عمر الرسول صلى الله عليه وسلم إلا وهو معه، تعني ابن عمر، وما اعتمر في شهر رجب قط. قال ابو سعد حديث غريب سمعت محمد يقول حبيب بن ابي ثابت لم يسمع عروة بن الزبير قال حدثنا احمد بن معين قال حدثنا حسن بن موسى قال حدثنا شيبان عن منصور عن مجاهد عن ابن عمر صلى الله عليه وسلم اعتمر 4 عندهن في رجب. قال ابو سعد حديث حسن غريب ما جاء في عمرة ذي القعدة. حدثنا عباس بن محمد الدوري قال حدثنا اسحاق بن منصور السلولي الكوفي عن اسرائيل عن ابي اسحاق عن البراء النبي صلى الله عليه وسلم اعتمر ذي القعدة. قال ابو سعد حديث حسن صحيح في الباب عن ابن عباس باب ما جاء في عمرة رمضان. حدثنا ناصر بن معين قال حدثنا احمد بن الزبير قال ابو احمد الزبير قال حدثنا اسرائيل عن ابي اسحاق عن الاسود بن يزيد عن ابن معقل عن معقل عن صلى الله عليه وسلم عمرة رمضان تعدل الحجر في باب عن ابن عباس وجاء بن ابي هريرة ونسمه وابن خنبش. قال ابو يسوع قالوا هرم بن خنبش قال بيان وجاب عن الشافعي عن وهب بن خنبش قال داود الأودي عن وقال داود الأودي عن الشافعي عن هرم بن خنبش ووهب بن صح. وحديث أم معقل حديث حسن غريب من هذا الوجه. وقال أحمد وإسحاق ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أن عمرة في رمضان تعدل حجة. قال إسحاق معنى هذا الحديث مثل ما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم من قرأ قل هو الله أحد فقد قرأ ثلث القرآن. أيها الأحبة، الشيء بالشيء يذكر. لما أسمع الأذان ارتبط سبحان الله موقف عجيب حدث لي في آخر يوم في الحج، وأنا في يوم النفرة الأولى. خرجت من مخيمي الساعة 12. كنت أحرص دائما على أني مع الأذان أكون عند الجمرة، فوصلت إلى عند الجمرة الصغرى قبل الأذان بقرابة 2 إلى 3 دقائق باقي من الأذان. فانتظرت في أقصى الجهة حتى أني أنتظر الأذان. فلما أذن ما شاء الله، يظن مؤذننا ما شاء الله يذكرنا بأذان الحرم، لما قال الله أكبر الحرم، الله يا أحبة شيء عجيب. كان تحس قبل الأذان بهدوء غريب، مجرد ما قال الله أكبر تخيل يعني، وكنت أنا في الدور الأرضي، يعني يمكن قرابة 2000-3000 كلهم ينتظرون هذا اللفظ الله أكبر. من الذي أوقفهم؟ الله أكبر. من الذي أجعلهم ينتظرون ويرمون هذا الشاخص؟ الله أكبر. والله يا أحبة أني جلست خلال دقيقة وأنا مذهول، ما استطعت أرمي، على العلم أن المكان اللي أنا فيه ما فيه زحام، ولكن والله عظمة هؤلاء القوم اللي هاشمين كلهم منتظرين قول الله أكبر حتى يرموا هذه الجمرة شيء عجيب. فيا أخي الحبيب، هذا الذي أوقفك تلك اللحظات لتنتظر قول الله أكبر، ألا تنتظر عندما تمر بك معصية من المعاصي فتتذكر أن الله أكبر من كل شيء؟ أسأل الله أن يغفر لي ولكم. نعم. أحسن الله إليكم. باب ما جاء في الذي يهل بالحج فيكسر أو يعرج. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا روح بن عبادة قال حدثنا حجاج الصواف قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن عكرمة قال حدثني حجاج بن عمرو أنه قال قال رسول الله من كسر أو عرج فقد حل وعليه حجة أخرى. فذكرت ذلك لأبي هريرة وابن عباس فقال صدق. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا محمد بن عبد الله الأنصاري عن حجاج فذكر مثله وقال سمعت رسول الله يقول. قال أبو عيسى هذا حديث حسن وهكذا رواه غير واحد عن الحجاج الصوافي نحو هذا الحديث. وروى معمر ومعاوية بن سلام من هذا الحديث عن يحيى بن أبي كثير عن عكرمة عن عبد الله بن رافع عن الحجاج بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر هذا الحديث وحجاج الصواف لم يذكر في حديث عبد الله بن رافع. وحجاج ثقة حافظ عند أهل الحديث. وسمعت محمدا يقول رواية معمر ومعاوية بن سلام أصح. قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن يحيى بن أبي كثير عن عكرمة عن عبد الله بن رافع عن الحجاج بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم وذكر نحوه. باب ما جاء بالاشتراط في الحج. قال حدثنا زياد بن أيوب البغدادي قال حدثنا عباد بن العوام عن هلال بن خبان عن عكرمة عن ابن عباس أن ضباعة بنت الزبير أتت النبي صلى الله عليه وسلم وقالت يا رسول الله إني أريد الحج أفأشترط؟ قال نعم. قالت كيف أقول؟ قال قولي لبيك اللهم لبيك محلي من الأرض حيث تحبسني. وفي الباب عن جابر بن أسماء بنت أبي بكر وعائشة قال أبو عيسى حديث ابن عباس حديث حسن صحيح والعمل على ذا عند بعض العلم يرون اشتراط في الحج.
ويقولون إن اشترط فعرض له مرض أو عذر فله أن يحل ويخرج من إحرامه. وقول الشافعي وأحمد وإسحاق ولم يرى بعض أهل العلم اشترط بالحج وقالوا إن اشترط فليس له أن يخرج من إحرامه ويرونه كمن لم يشترط. باب منه. حدثنا أحمد بن معين قال حدثنا عبد الله بن مالك قال أخبرني معمر عن الزهري عن سالم عن أبي أنه كان ينكر الاشتراط بالحج ويقول أليس حسبكم سنة نبيكم صلى الله عليه وسلم. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في مرة تحيض بعد الإفاضة. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن عبد الرحمن القاسم عن أبي عائشة أنها قالت ذكر لرسول الله صلى الله عليه وسلم صفية بنت حيي حاضت يمنه وقال حابستنا هي قالوا إنها قد أفاضت فقال صلى الله عليه وسلم فلا إذن. وفي باب عن عمر وابن عباس. قال أبو عيسى حديث عائشة حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند أهل العلم من المرأة إذا طوت طوازر ثم حضت فإنها تنفر وليس عليها شيء. وقول الثوري والشافعي وأحمد وإسحاق. قال حدثنا أبو عمار قال حدثنا عيسى بن موسى عن عبيد الله بن عن نافع عن ابن عمر قال من حج البيت فليكن آخر عهده بالبيت إلا الحيض ورخص له أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال أبو عيسى حديث ابن عمر حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند أهل العلم. باب ما جاء ما تقضي الحيض من المناسك. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا شريك عن جابر هو ابن يزيد الجعفي عن عبد الرحمن بن أسود عن أبي عائشة قالت حضت فأمر النبي صلى الله عليه وسلم نقضي المناسك كلها إلا الطواف بالبيت. قال أبو عيسى العمل على هذا عند أهل العلم من الحيض تقضي المناسك كلها ما خلا الطواف بالبيت. وقد روي هذا الحديث عن عائشة من غير هذا الوجه أيضا. حدثنا زياد بن أيوب قال حدثنا مروان بن شجاع الجزري عن قصيب عن كلمة مجاهد عن ابن عباس وعطاء عن ابن عباس رفع الحديث إلى النبي صلى الله عليه وسلم أن النفساء والحيض تغتسل وتحرم وتقضي المناسك كلها غير لا تطوف البيت حتى تطهر. هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه. باب ما جاء من حج واعتمر وليكن آخر عهده بالبيت. حدثنا نصر بن عبد الرحمن الكوفي قال حدثنا محارب عن الحجاج بن أرطاة عن عبد الملك بن مغيرة عن عبد الرحمن البيلماني عن عبد بن أوس عن الحارث بن عبد الله بن أوس قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من حج هذا البيت واعتمر وليكن آخر عهده بالبيت. فقال له عمر قررت من يديك فسمعت الرسول صلى الله عليه وسلم ولم سمعت هذا من الرسول صلى الله عليه وسلم ولم تخبرنا به. وفي الباب عن ابن عباس قال أبو عيسى حديث الحارث بن عبد الله بن أوس حديث غريب وهكذا روى غير واحد عن الحجاج من مرضة مثل هذا وقد خلف الحجاج في بعض الإسناد. باب ما جاء أن القارن يطوف طوافا واحدا. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا أبو معاوية عن الحجاج عن ابن زبير عن جابر بن الرسول صلى الله عليه وسلم قارن الحج والعمرة فطاف لهما طوافا واحدا. وفي الباب عن ابن عمر وابن عباس قال أبو عيسى حديث جابر حديث حسن والعمل على هذا عند بعض العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم قالوا القارن يطوف طوافا واحدا. وقول الشافعي وأحمد وإسحاق. وقال بعض العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم يطوف طوافين ويسعى سعين. وقول الثوري وأهل الكوفة. حدثنا خلاد بن مسلم البغدادي وقال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن عبيد الله بن عمر نافع عن ابن عمر انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من احرم بالحج والعمره واجزاه طواف واحد وسعي واحد منهما حتى يحل منهما جميعا. قال ابو عيسى هذا حديث حسن غريب صحيح وقد روى غير واحد عن عبيد الله بن عمر ولم يرفعوه وهو اصح. باب ما جاء ان مكث المهاجر مكة بعد الصدر ثلاثة. حدثنا احمد بن معين قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الرحمن بن حميد انه سمع السائب بن يزيد عن علي بن الحضرمي يعني مرفوعا قال يمكث المهاجر بعد قضاء نسكه بمكة ثلاثة. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح وقد روي من غير هذا الوجه بهذا الإسناد مرفوعا. باب ما جاء ما يقول عند القفول من الحج والعمرة. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا إسماعيل بن مريم عن أيوب عن نافع عن ابن عمر قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قفل من غزوة أو حج أو عمرة فعلى فتفة من الأرض والشرفا كبر ثلاثا ثم قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير آيبون تائبون عابدون سائحون لربنا حامدون صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. وفي الباب عن البراء وأنس وجابر قال أبو عيسى حديث ابن عمر حديث حسن صحيح. باب ما جاء في المحرم يموت بإحرامه. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الودين عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فرأى رجلا سقط من على بعيره فوقس فمات وهو محرم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اغسلوه بماء وسدر وكفنوه بثوبه ولا تخمروا رأسه فإنه يبعث يوم القيامة يهل أو قال يلبي. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح وقول سفيان الثوري والشافعي وأحمد وإسحاق. وقال بعض أهل العلم إذا مات المحرم انقطع إحرامه ويصنع به ما يصنع بغير المحرم. باب ما جاء أن المحرم يشتكي عينه فيضمدها بالصبر. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أيوب بن موسى عن أبي بن عمر بن عبيد الله بن معمر اشتكى عينه وهو محرم فسأل أبانا بن عثمان فقال اضمدها بالصبر فإني سمعت عثمان بن عفان يذكر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اضمدهما بالصبر. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند أهل العلم لا يرون بأسا أن يتداوى المحرم بدواء ما لم يكن فيه طيب.
باب ما جاء في المحرم يحلق رأسه في إحرامه. ما عليه. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن أيوب بن أبي نجيح وحميد الأعرج وعبد الكريم عن مجاهد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة النبي صلى الله عليه وسلم من ربه وهو بالحديبية قبل أن يدخل مكة وهو محرم وهو يوقد تحت قدر والقمل يتهافت على وجهه فقال: أتؤذيك هوامك هذه؟ فقال: نعم. فقال: احلق وأطعم فرقا بين 6 مساكين والفرق 3 أصع، أو صم 3 أيام، أو امسك نسيكة. قال ابن أبي نجيح: أو اذبح شاة. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أهل العلم وأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيره من المحرم إذا حلق أو لبس من الثياب ما لا ينبغي له أن يلبس في إحرامه أو تطيب فعل كفارة مثل ما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء في الرخصة للرعاة أن يرموا يوما ويدعوا يوما. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن أبيه عن أبي البداح بن عدي عن أبي أن النبي صلى الله عليه وسلم رخص للرعاة أن يرموا يوما ويدعوا يوما. قال أبو عيسى: كذا روى ابن عيينة وروى مالك بن أنس عن عبد الله بن بكر عن أبيه عن أبي البداح بن عاصم بن عدي عن أبيه، ورواية مالك أصح. وقد رخص قوم من العلم الرعاة أن يرموا يوما ويدعوا يوما، وهو قول الشافعي. حدثنا حسن بن علي الخلال قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا مالك بن أنس قال حدثنا عبد الله بن بكر عن أبي البداح بن عاصم بن عدي عن أبيه قال: رخص رسول الله صلى الله عليه وسلم رعاء الإبل في البيتوتة أن يرموا يوم النحر ثم يجمعوا رمي يومين بعد يومين فيرمون في أحدهم بعد يوم النحر فيرمون في أحدهما. قال مالك: ظننت أنه قال في الأول منهما ثم يرمون يوم النحر، وهذا حديث حسن صحيح وصح من حديث ابن عيينة عن عبد الله بن أبي بكر. باب حدثنا عبد الوارث بن عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا أبي قال حدثنا سليم بن حيان قال سمعت مروان الأصفر عن أنس مالك علي قدم على رسول الله من اليمن فقال: بما هلت؟ قال: هلت بما هل به رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: لولا أن معي هدى لا أحلت. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه. باب حدثنا عبد الوارث بن عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا أبي عن محمد بن إسحاق عن أبي إسحاق عن الحارث عن علي قال: سألت الرسول صلى الله عليه وسلم يوم الحج الأكبر وقال: يوم النحر. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عن أبي إسحاق عن الحارث عن علي قال: يوم الحج الأكبر يوم النحر ولم يرفع. وهذا صح من الحديث الأول. ورواية ابن عيينة موقوف أصح من رواية محمد بن إسحاق مرفوع. قال أبو عيسى: هكذا روى غير واحد من الحفاظ عن أبي إسحاق عن الحارث عن علي موقوفا. باب حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن عطاء بن السابع عن ابن أبي عبيد بن عمير عن أبي عن ابن عمر أن ابن عمر كان يزاحم على الركن، فقلت: يا أبا عبد الرحمن إنك تزاحم على الركن زحاما ما رأيت أحد من أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم يزاحم عليه. فقال: إن أفعل فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن مسحهما كفارة للخطايا، وسمعته يقول: من طاف بهذا البيت سبوعا فأحصاه كان كعتق رقبة، وسمعته يقول: لا يضع قدما ولا يرفع أخرى إلا حط الله عنه بها خطيئة وكتبت له بها حسنة. قال أبو عيسى: وروى حماد بن زيد عن عطاء بن سابع عن ابن عبيد بن عمير عن ابي عمر فذكر نحو لم يذكر فيه عن أبي، وهذا حديث حسن. باب حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن عطاء بن السابع عن طاووس عن ابن عباس النبي صلى الله عليه وسلم قال: الطواف حول البيت مثل الصلاة إلا أنكم تتكلمون فيه من تكلم فيه ولا يتكلمن إلا بخير. قال أبو عيسى: وقد روي هذا الحديث عن ابن طاووس وغيره عن طاووس عن ابن عباس موقوف لا يعرف مرفوع من حديث عطاء بن السائب، والعمل على هذا عند أكثر العلم يستحبون يتكلم الرجل بالطواف إلا لحاجة أو بذكر الله تعالى أو من العلم. باب حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن ابن خثيمة عن سعيد بن جبير عن ابي بكر قال: قال رسول الله في الحج: والله لا يبعثنه الله يوم القيامة له عينان يبصر بهما ولسان ينطق به يشهد على من استلم وبحق. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن. حدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن حماد بن سلمة عن فرقة السبخي عن سعيد بن جبير عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدين بالزيت وهو محرم غير المقتد. قال أبو عيسى: مقتة مطيب. هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث فرقة السبخي عن سعيد بن جبير. قد تكلم يحيى بن سعيد عن فرقة السبخي وروى عنه الناس. باب حدثنا أبو بكر قال حدثنا خلاد بن يزيد الجعفي عن زهير بن معاوية عن هشام بن عروة عن أبي عائشة رضي الله عنها كانت تحمل من ماء زمزم وتخبر الناس صلى الله عليه وسلم كان يحمله. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه. باب حدثنا أحمد بن منيع ومحمد بن يزيد الواسطي المعنى واحد. قال حدثنا إسحاق بن يوسف الأزرق عن سفيان عن عبد العزيز بن رفيع قال: قلت لأنس: حدثني بشيء عقلته عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، أين صلى الظهر يوم التروية؟ قال: بمنى. قال: قلت: فأين صلى العصر يوم النفر؟ قال: بالأبطح. ثم قال: افعل كما يفعل أمراؤك. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح يستغرب من حديث إسحاق الأزرق عن الثوري. آخر أبواب الحج. أبواب الجنائز عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء في ثواب المريض. حدثنا أناد قال حدثنا أبو معاذ عن إبراهيم عن سعد عن عائشة قالت: قال رسول الله: يسلب المؤمن شوكة فما فوق إلا رفع الله بها درجة وحط عنه بها خطيئة. وفي الباب عن سعد بن أبي وقاص وأبي عبيدة بن الجراح وأبي هريرة وأبي أمامة وأبي سعيد عن أنس عبد الله بن عمرو وسعد بن كرز وجابر بن عبد الرحمن بن يزار وأبي موسى. قال أبو عيسى: حديث عائشة حديث حسن صحيح. حدثنا سفيان وكيع قال أخبرنا أبي عن أسامة بن زيد عن محمد بن عبد عن طارق عن أبي طالب بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من شيء يصيب المؤمن من نصب ولا حزن ولا وصب حتى الهم يهمه إلا يكفر الله به عنه سيئاته.
قال أبو عيسى هذا حديث حسن في هذا الباب. قال وسمعت جارود يقول سمعت وكيع يقول إنه لم يسمع في الهم أنه يكون كفارة إلا في هذا الحديث. وقد روى بعضهم هذا الحديث عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء في عيادة المريض. حدثنا حميد بن اسعد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا خالد بن حدثنا ابي قلابة عن ابي اسماء الرحبي عن ثوبان عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان المسلم اذا عاد اخاه المسلم لم يزل في خرفة الجنة. وفي الباب عن علي وابي موسى والبراء وابي هريرة وانس وجابر. قال ابو عيسى حديث ثوبان حديث حسن وروى ابي غفران وعاصم الاحول عن هذا الحديث عن ابي قلابة عن ابي الاشعث عن ابي اسماء عن ثوبان عن مسلم وذكر نحوه. وقال سمعت محمدا يقول من روى هذا الحديث عن ابي الاشعث عن ابي اسماء فهو صح. قال محمد واحاديث ابي قلابة انما يعني ابي اسماء الا هذا الحديث وهو عندي عن ابي الاشعث عن ابي اسماء. حدثنا محمد بن وزير الواصلي قال حدثنا يزيد بن هارون عن عاصم الاحول عن ابي قلابة عن ابي الاشعث عن ابي اسماء عن ثوبان عن النبي صلى الله عليه وسلم وذكر نحوه زاد فيه قيل ما خرفة الجنة قال جناها. حدثنا احمد بن عبدة الضبي قال حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن ابي قلابة عن ابي اسماء عن ثوبان عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو حديث فذكر نحو حديث خالد ولم يذكر فيه عن ابي الاشعث. وروى بعضهم هذا الحديث عن محمد بن زيد ولم يرفعه. حدثنا احمد بن قال حدثنا حسين بن محمد قال حدثنا سريع عن ثوير عن ابيه قال اخذ علي بيده قال انطلق بنا الى الحسن نعوده فوجدنا عنده ابا موسى وقال علي رضي الله عنه عائدا جئت يا ابا موسى وزارا فقال لا بل عائدا. فقال علي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من مسلم يعود مسلما غدوة إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يمسي وإن عاده عشية إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يصبح وكان له خريف في الجنة. قال أبو عيسى هذا حديث غريب حسن وقد روي عن علي هذا الحديث من غير وجه ومنهم من وقفه ولم يرفعه. واسم أبي فاخذة سعيد بن علاقة. وما جاء في النهي عن التمني للموت. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جابر قال حدثنا شعبة عن ابي اسحاق عن حارث المضرب قال دخلت على خباب وقد اكتوى في بطنه فقال ما اعلم احدا من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لقي من البلاء ما لقيت لقد كنت وما اجد درهما على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي ناحية بيتي 40,000 ولولا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهانا أو قال نهى أن يتمنى الموت لتمنيت. وفي الباب عن أنس بن أبي هريرة وجابر قال أبو عيسى حديث خباب حديث حسن صحيح. وقد روي عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يتمنين أحدكم الموت لضر نزل به وليقول اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. حدثنا بذلك علي بن حجر قال أخبر إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم فحدثنا بذلك. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في التعوذ المريض. حدثنا بشر بن الصواب البصري قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد عن عبد العزيز بن صهيب عن ابي نضرة عن ابي سعيد جبريل النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا محمد اشتكيت قال نعم قال بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس وعين حاسد بسم الله أرقيك والله يشفيك. حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد عن عبد العزيز بن صهيب قال دخلت انا وثابت البناني على اسم مالك وقال ثابت يا ابا حمزة اشتكيت فقال انس افلا ارقيك برقية رسول الله فقال ثابت يا أبا حمزة اشتكيت فقال أنس أفلا أرقيك برقية رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بلى. قال اللهم رب الناس مذهب الباس اشفي أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. وفي الباب عن أنس وعائشة قال أبو عيسى حديث أبي سعيد حديث حسن صحيح. قال وسألته وسرعة عن هذا الحديث وقلت له رواية عبد العزيز عن أبي نضرة عن أبي سعيد صحيح أو حديث عبد العزيز عن أنس قال كلاهما صحيح. أخبرنا عبد الصمد بن عبد الوارث عن أبي عبد العزيز بن صهيب عن أبي نضرة عن أبي سعيد وعن عبد العزيز بن صهيب عن أنس باب ما جاء في الحث على الوصية. حدثنا أصحاب منصور قال حدثنا عبد الله بن قال حدثنا عبد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر صلى الله عليه وسلم قال ما حق امرئ مسلم يبيت ليلتين وله شيء نوصي فيه الا وصيه مكتوبه عنده. وفي الباب عن ابن ابي اوفى قال ابو عيسى حديث ابن عمر حديث حسن صحيح. باب ما جاء في الوصيه بالثلث والربع. حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن عطاء بن سابع عن ابي عبد الرحمن سلمي عن سعد بن مالك قال عدنا صلى الله عليه وسلم فقال اوصيت قلت نعم قال بكم قلت بمال كله في سبيل الله قال فما تركت ليدك قال هم اغنياء بخير فقال اوصي بالعشر قال ما زلت اناقص حتى قال اوصي بالثلث والثلث كثير. قال ابو عبد الرحمن فنحن نستحب ان ننقص من الثلث قال صلى الله عليه وسلم الثلث كثير والثلث كبير. قال أبو عبد الرحمن فنحن نستحب أن ننقص من الثلث قال الرسول صلى الله عليه وسلم الثلث كبير. وفي الباب عن ابن عباس قال أبو عيسى حديث سعد حديث حسن صحيح. وقد روي من غير وجه وقد روي عنه كبير ويروى كثير والعمل على هذا عند أهل العلم لا يرون أن يوصي الرجل بأكثر من الثلث يستحبون أن ينقص من الثلث. قال سفيان الثوري كان يستحبون بالوصية الخمسة دون الربع والربع دون الثلث ومن أوصى بالثلث ولم يترك شيئا لا يجوز له إلا الثلث. باب ما جاء في تلقين المريض عند الموت والدعاء له. حدثنا أبو سلمة يحيى بن خلف البصري قال حدثنا بشر المفضل عن عمارة بن غزية عن يحيى بن عمارة عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لقنوا موتاكم لا إله إلا الله. وفي الباب عن أبي هريرة وأم سلمة وعائشة وجابر وسعد المرية وهي امرأة طلحة بن عبيد الله قال حديث أبي سعيد حديث غريب حسن صحيح. قال حدثنا الناد قال حدثنا معاوية عن عائشة عن شقيق عن سلمة أنها قالت قال لنا صلى الله عليه وسلم إذا حضرتم المريض والميت فقولوا خيرا فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون. قالت ولما مات أبو سلمة أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله أبا سلمة ماذا قال فقولي اللهم اغفر لي وله
وأعقبني منه عقبا حسنا. قالت فقلت فأعقبني الله منه من هو خير منه رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال أبو عيسى شقيق هو ابن سلمة أبو وائل الأسدي. قال أبو عيسى حديث من سلمة حديث حسن صحيح، وقد كان يستحب أن يلقى المريض عند الموت قول لا إله إلا الله. وقال بعض العلم إذا قال ذلك مرة فما لم يتكلم بعد ذلك فلا ينبغي أن يلقى ولا يكثر عليه في هذا. وروي عن ابن المبارك أنه لما حضرته الوفاة جعل رجل يلقنه لا إله إلا الله وأكثر عليه، فقال عبد الله إذا قلت مرة فأنا على ذلك وما لم أتكلم بكلام. وإنما معنى قول عبد الله إنما أراد ما روي عن الرسول صلى الله عليه وسلم كان آخر قوله لا إله إلا الله دخل الجنة. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.